بالخير، صباح الورد والياسمين على كل متتبعات ومستمعات لاله مولاتي فين ما كنتوا. كنتمنوا دائما انكم تكونوا على خير الحمد لله، وحنا معكم اليوم في حلقه جديده من البرنامج من بعد العطله الصيفيه ومن بعد عيد الاضحى. نتمنى انكم تكونوا ارتحيتوا وفوجتوا وتكون اجواء العيد دازت على خير، ونبداو ان شاء الله موسم جديد يعني من الفقرات والشيوات والنصائح، واكيد على انه بالتواصل المباشر معكم مستمعينا من خلال برنامج لاله مولاتي وبحضور ضيوف كل الاختصاصات. فنتمنى وان شاء الله انكم تكونوا على خير دائما، وتحيه خاصه جدا لكل اوفيائنا اللي كيسمعونا وكيسمعوا الميد راديو عبر الانترنت على www.medradio.ma. اليوم من خلال فقراتنا واكيد على انه مع يعني في العيد الاضحى كان يعني للاسف يعني مجا مع العطله الصيفيه، وبالتالي يعني بزاف ديال المستمعات اللي تواصلوا معايا يعني في الواتساب ولا في المباشر على اساس انهم بغاو اقتراحات وشيوات خاصه بالعيد، واكيد ان شاء الله يعني في حلقات مقبله، لانه هذوك الاقتراحات اللي كنديروا في يعني الشيوات ديال العيد اكيد على اننا كنحتاجوهم حتى من بعد العيد ملي تيكونوا عرادات، لانه كنديروا الضلعه محمراء، كنديروا مثلا جيكو معمر وغيره. فغادي نحاولوا ان شاء الله اننا نعطيو بعض الاقتراحات اليوم خاصه بعيد الاضحى، وان كان يعني حويجات اللي هما خفاف مثلا ماشي بما انه دوزنا الايام الاولى ديال عيد الاضحى، ولكن كيف ما تنقولوا اللحم مازال في الكونجيلاتور، مازال ممكن نديروا به شيوات، فحتى حاجه ما كتفوت وكل شيء كيليق وكل حاجه في وقتها. وغادي نحاولوا اليوم من خلال المستمعة الوفية جدا البرنامج سميرة حديدو غادي تشارك معنا مباشرة يعني من بعد الاختيار الغنائي، غادي تعطي اقتراحات، وكذلك غادي نعطيو اقتراحات رفقة المستمعات اللي غادي نتواصلوا معهم على 05 22 88 00 60 61 62. فمرحبا بتواصلكم المباشر من خلال البرنامج. إلى عندكم أي اقتراحات شيوات ولا أي نصائح بغيتوا تشاركوا بها من خلال البرنامج، ما عليكم إلا اتصلوا بنا وتواصلوا معنا. دابا غادي نتوقفوا مع فاصل غنائي وغادي نرجعوا مباشرة عند المستمعة سميرة حديدو، وغادي نتعرفوا جميع على الشيوات والاقتراحات اللي غادي توجد لكم اليوم. رفقة المستمعة سميرة حديدو. صباح الخير سميرة. صباح النور. صباح الورد والياسمين، كي صبحتي؟ لاباس عليك؟ وشي مزيان؟ الله يسلمك، بارك الله فيك. عوده مبروكه. بارك الله فيك، والله لا توحشناكم بزاف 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 الصراحه، والله العظيم توحشناكم بزاف. بارك الله فيك. مع ذلك عشنا معكم الاعاده الحمد لله. لا اختك بارك الله فيك، شكرا لك بزاف سميرة. مرحبا بتواصلك معنا، وعوده ميمونه ان شاء الله لكل المتتبعات البرنامج، كل المستمعين كلهم في مكانه يا ربي امين. الله يبارك فيك. لا اختك، شنو تقترحي على المستمعات اليوم؟ الوغ نقترح عليهم واحد لو جيكو ديال اللحم اللي رائع بزاف بزاف بزاف، عاد وخطير مذاق ما نقول لكمش عليه، وحصريا الميد راديو. الله يبارك فيك، هذا المظنون فيكم تبارك الله عليك، دائما ما كتبخلوش علينا بالوصفات وبالشيوات، واي حاجه جربتوها يعني مباشره كتكون حصريه في البرنامج. الله يعطيكم الخير، بارك الله فيك لا سميرة. الوغ شو المقال؟ الوغ عندنا واحد جيكو ديال الفخذ، راه كلشي تعرف يحيدوا منه دوك الشحيمات وداك الشيء ويقادوه. دونك غادي نديروه في طنجره، غادي نغطيوه بالماء ومخلط مع البويون. الا ما كانش الماء مع البويون بلاش، نديرو غير الماء بوحدو. داك المرق الا ما كاينش بلاش نديرو الماء. الوغ غنديرو فيه بصله مقطعه على جوج، وغنديرو فيه معلقه ديال القزبر يابس، واحد المعلقه غير صغيره ديال القزبر يابس صحاح. هادشي كله تنقول لكم يكونوا صحاح. الوغ معلقه ديال القزبر يابس صحيح، معلقه ديال البزار الكحل صحيح، واحد باديانه، جوج وراق ديال سيدنا موسى، شويه الملحه، شويه البزار. بليتو البزار لا، حيت درنا ديجا البزار دونك غير الملحه، نزيدو شويه تاع الملحه ونغطيو ونخليوه يطيب ساعه ونص. خليوه يطيب ساعه ونص، من بعد ديك ساعه ونص غنخشيو فيه واحد بيغدون اولا داك القطبان تاع العود، غنلقاوه طاب. غنحيدو وغادي نخليوه يبرد. الوغ ملي غادي يبرد غادي نشدو غنتكوه كله هذا فيه واحد 5 ولا 6 ديال العويدات القرنفل. غنتكوه بهم، وعندنا واحد الخليط. الوغ هذا الخليط فيه 2 معالق ديال كونفيتور بالليمون. كونفيتور الليمون. ديال الليمون.
الوغ معلقه ديال البابريكا تحميره فومي. اييه. الا تعذر عليهم انهم انها موجوده، الا تعذر عليهم انهم يلقاوها يديروا التحميره العاديه. الوغ معلقه صغيره ديال السكنجبير مطحون، ونص معلقه ديال الخل الابيض. اييه. الوغ تنخلطوا هاد المقادير كلهم وتندهنوا الجيكو ديالنا كله بالبانسو. اييه. نشدوا البانسو تنبقاو ندهنوا بداك الجيكو، تنزلوا فيه هاد لا كلها، تندهنوها به وتنعاودوا نخشيو في الفران 20 دقيقه وبالصحه والراحه. يعطيك الصحه. هذا راه تيدار في الجيكو، تيدار في الفيلي. الناس اللي تيبغيو الفيلي هذا سميتو اللحم اللي تيحيدوا منه العظم ويوه بالخيط، هذا حتى هو راه تيمشي معاه، وفريمون مذاق رائع بزاف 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 عاد. يعني كيف ما قلتي لنا نفس الطريقه، نفس العطريه، وكنديروها يعني ماشي غير في الجيكو، ممكن نديروها في غير في الجيكو، يمكننا نديروها حتى في الفيلي. والاضافه مثلا جديده اليوم هو انه مثلا ديك التحميره فيمي اللي درتي كتعطي واحد المذاق مختلف، وداك الكونفيتور ديال الليمون، هادو جوج اضافات اللي هما ربما ما كنخدموش بهم بزاف. اييه. مولفين حنا تنخدموا بالكاسونات. اييه. ولا مره تيكون اضافه جديده. كاين يا سناء هاد الجيكو راه رائع بحيث انه تيعطي حتى ديك لابول الفوقانيه ديال الجيكو، تيعطي واحد التقرميشه وواحد المذاق، ديك المذاق ديال الليمون، ديال المروره تاع الليمون، عرفتي فريمون رائع. هذا سجلتيه في القناه ديالك ولا مازال؟ يلا غادي نحطو. ايوا صافي ان شاء الله باش ننزلوا الرابط للمستمعات في موقع العمولتي.ام هكا باش يشوفوا الطريقه. خاصني غير ننزلو ان شاء الله العشيه ولا غدا الصباح باذن الله. واخا تبارك الله عليك. دونك غنديروا دابا الجيكو بالاعشاب. واخا. الوغ هاد الجيكو عندنا فيه طريقه باش تيطيب، وعندنا اون كريم اللي تنقدموا معاه اون صوص. الوغ عندنا الجيكو تندهنوه مزيان بجوج معالق ديال تنخلطوا هادشي بزاف تندهنوا بها الصوت الا سمحتي بقاي في نفس البلاصه لانه انا في نفس البلاصه غير يمكن. واخا دابا كنسمعوك مزيان ياك. دونك عندنا الجيكو وعندنا تناخذوا زلافه تنخلطوا فيها جوج معالق ديال الزعتره. اييه. جوج معالق ديال الزعتر، معلقه صغيره ديال الموطارد بودر، جوج معلقات صغار ديال البودر ديال الثومه، الملحه، شويه الابزار، شويه زيت العود. اييه. تنخلطوا هاد المقادير كلها وتندهنوا بها الجيكو مزيان، تنثقبوه وتندهنوا بها الجيكو مزيان، وتنحاولوا نخشيو حتى بدوك التقيبات شويه شويه شويه. الوغ تنخشيو تنلويو في البابي الومنيوم، تنلويو بيان سور في البابي كويسون وعاد بابي الومنيوم، وتنخشيو في الفران يطيب. اييه. الوغ ملي تيطيب لينا، اللي بغات عندهم الاختيار، اللي بغات تفورو وعاد تخشي في الفران يتحمر ديرها، اللي انا تنخشي ديريكتومون في الفران وتنعطيه وقته وتنخليه يطيب. الوغ ملي تيطيب دايوغ تبارك الله الغنمي هذا العام زوين وداكشي راه دغيا تيطيب. الوغ تنوجدوا له واحد لاصوص، هاد لاصوص فيها نص كاس ديال لا كريم. اييه. الا كانت عندنا ديك الكريمه الحامضه كان احسن. الوغ تنزيدوا على 3 معالق ديال المايونيز، تنزيدوا على شويه الملحه، شويه الابزار، ومعلقه ديال لاصوص ورسيستر شاير. عرفتي هذيك انا غنصورها واخا. معروفه الوستر الشاير. وي معروفه لاصوص معروفه بزاف، واخا نصورها للمستمعات باش يعرفوا. تنديروها انه كاين انواع كثيره ديال الصلصات. فوالا تنديروها في الدجاج، تنديروها في اللحم، وموجوده اون بليس موجوده. دونك تنخلطوا هاد لاصوص هادي وتنقدموها مع الجيكو، مع خضيره مسلوقه، مع مفوره ولا هذا سميتو، وتنقدموها بالصحه والراحه. الله يعطيك الصحه. حتى هو يعني اللحم اللي تيكون مشم بالاعشاب، منسم يعني بالاعشاب، حتى هو كيعطي واحد المذاق مختلف فعلا، وخاصه دوك الاعشاب منسمه كتدخل يعني في الداخل ديال طيبه اللحم، يعني كنغيروا هكا في المذاق. الوغ عندنا الوقت ياك سميرة. اييه تفضلي لاله سميرة. اييه نعطيكم واحد لا كلاص. اييه رائع بزاف عاد بالخوخ فريمون وساهل، وواحد المكون اللي فريمون غادي يجيهم غريب في وسط لا كلاص، ولكن السنة اختي غير جربوه راه مذاق رائع وخطير. ولا بغيتي نعطيكم حتى واحد الكاشير باللحم. اييه واخا.
اللي رائع بزاف عاد. وفريمون سناء راك تعرفين انا ملي تنقول لكم واعر لا فعلا روعه. روعه. لا دابا في شك في هذا الكاسير هذا اللي جربوا ما باقيش غادي يجرب حاجه اخرى، انا نقولها لكم بكل صراحه. اييه واخا. الوغ عندنا 600 غرام ديال الكفته ريجيم كون فيها الشحمه. اييه 600 غرام ديال الحليب بودره. واخا. الوغ عندنا 600 غرام ديال اللسان ديال العجل. داكوغ. اللي مسلوق حيدالو القشره، حيدالو ديك الجلده ديالو ونقطعوه مربعات صغيورين. الوغ 300 غرام ديال السلامي د بوف. 300 غرام ديال الشحمه ديال الكلوه. عندنا واحد الكميه ديال الثلج، واحد الزلافه ديال الثلج لي كلاصون. عندنا الزار يكون طحون غليظ، يكون شرقيق. عندنا مطيشه يابسه، وعندنا بون الملحه انا غنقول لكم حتى تخلطوا هذا الخليط وغتعبروا وغديروا 17 غرام في الكيلو. بحال دركا الا خرجت عندنا كيلو ونص خاصنا 17 غرام زائد 8 نص ديال نص ديال 17. فوالا. دونك هذا هو سميتو. دونك غنشدو في الروبو غادي نشدو غنديرو ديك الكفته وغنديرو معاها لي كلاصون وغادي نخدموها بداك الكا. اييه الطحنه ديالها. غادي نبقاو ندورو حتى تنشوفو داك الثلج داب لينا وديك الكفته تتولي لنا بحال العجينه. مع داك الثلج وديك البروده ديال الثلج تتولي لنا بحال العجينه. الوغ من بعدها تنزيدو عليها داك السلامي اللي مقطع طريفات صغار، تنزيدو عليها داك اللسان اللي مقطع طريفات صغار، تنزيدو عليها البودغ ديال الحليب، تنزيدو عليها الملحه كيف قلت لك. تنعبرو وتنشوفوا شحال عندنا في داك الخليط كله. تنزيدو 17 غرام في الكيلو. الوغ تنزيدو بيان سور البزار هو الاخر، وتنشدو تنديرو في بودان، تنديرو في الفيلم اليمونتير. تنلويو يكون بودان غليظ باش يجينا بحال ديال الزنقه. دوك اللي عرفتي انا اختي تيجي بحال داك الشاركوتري الغاليه. عندنا اللي تيكونوا فيها طريفات، تتبان لك فيها طريف هكا وطريف هكا لون مختلف بحال هكا تمشي. الوغ تنشدوها وتنديروها في الماء يكون غليان، تنسدو مزيان بيان سور، تنسدو الفيلم اليمونتير مزيان 2 مرات و3، ومن بعد تنعاودو بالبابي الومنيوم وتنخليوها طيب. تنديروها تطيب في وسط الماء غليان، ومني تطيب تنحسو بها طاب، تنخشيو الموس تنسكو هكا بالموس يخرج لنا ناشف، تنحيدوها وتنديروها ديريكتومون في الماء مثلج. وتنخليوها تتبرد في داك الماء مثلج مزيان، وعاد تنحيدوها تنعريوها وتنقطعوها دويورات لوليداتنا وبالصحه والراحه. حاجه مصايبه في الدار، الله يعطيك الصحه، واكيد غيكون مذاق زوين بزاف. داك اللسان ديال هذا سميتو سلامي بوف وداكشي تعطيو، وداك الثلج اللي تيخدم الكفته فريمون تيجي بروفيسيونيل ومصوب على يدك. واكيد المستمعات ان شاء الله غادي يطبخوا ويردوا عنا الخبر. الله يعطيك الصحه لا سميره، تبارك الله عليك. الله يبارك. نمشيو للكلاص ديال الخوخ ياك؟ نتبردوا شويه. فوالا. دونك عندنا اول حاجه هاد لاكلاص غنوجدوا. عندنا 2 خوخات، غنعطيكم انا هاد القياس وانتم اللي بغات تدوبل. دونك عندنا 2 خوخات مقسمين، محيدين لهم هذا القلب العظم ومحيدين لهم القشره. دونك عندنا 100 غرام ديال السكر سنيده، 200 مليلتر ديال الماء، وواحد فاني. اللي عنده لاكوس يدير لاكوس ديال لافاني، اللي ما عندوش يدير غير الحلقه ديال لافاني. الوغ غنديروا هذا الشيء هذا يغلى، ومني طلع الغليه ويذوب لنا السنيده نرميو فيه داك الخوخ. نخليوه يغلى 5 دقائق. الوقت اللي يبان لنا الخوخ تيبان لنا راه دخلوا الطياب. الوغ صافي نطفيو عليه ونخليوه يبرد كاريمون بداك السيرو.
نخليوه يبرد، ومن يبرد نهزو الخوخ ديالنا ونصفيوه. هذاك السيرو ما يتلاحش، هذاك السيرو نخدموه فعلا الكيك ولا شوز لا لي كيك ولا دونك نخليوه يتصفى. الوغ ندوزو دابا لاكلاص. عندنا 365 غرام ديال الخوخ، عندنا 2 معالق كبار ديال العسل، عندنا 120 مليلتر ديال اللبن، عندنا 280 غرام ديال الياغورت مسوس، عندنا 2 معالق صغار ديال لو زيست سيترون يكون خضر، قشور الحامض خضرين، عندنا 2 معالق كبار ديال العصير الحامض الخضر. دونك تنشدو هادشي كله، تنطحنو داك لي بيش داك الخوخ ديالنا، تنطحنوه مزيان اون بيغي، وتنحطوه في واحد سالاديير، وتنزيدو عليه العسل، تنزيدو عليه اللبن، تنزيدو عليه الياغورت. واخا سمحتي لا سميره، بحال دابا مثلا الياغورت قلتي لنا 280 غرام ياك؟ تقريبا شحال جا تقريبا؟ هي عندنا في الباكيه وحده عندنا 100 داك الحك ديالنا ديال الياغورت عندنا 125 غرام. هكذاك واخا. دونك 250 غرام هي جوج ونص. جوج كيسان ونص. انا تنشري داك الكبير. انا تنشري دوك عرفتيهم دوك الكبار، داك الحك الزرق والخضر اللي تيتباع بحال الرايب. فوالا انا هذاك حتى هذاك كتخدمي به. هذاك هو اللي تنخدم به وتنعبر، فهمتي؟ تنهز وتنعبر. واللبن تا هو ديال الكرتونه ولا ديال العبار؟ دابا انت اللي خدمتي به. شوفي انا خدمت به غير سونترال، غير يعني غير العادي، غير الكرتونه. واخا غير العادي ديال الكرتونه. حتى حنا نبغيو نجربوا يعني بالمواد اللي انت خدمتي بهم. هذا غير جربوه بعينكم. الجديد عرفتي اختي، الجديد لواحد الدرجه ما تتصورش، وما فيهش الاداب. ساهل فعلا، ساهل، وتيجي بحال دوك لي بيشميل واخا تيتباعوا في لي ريستورون بثمن بحال هكذاك تيجي راقي المذاق ديالو. تيجي راقي. قلتي نطحنوا الخوخ مزيان، ومن بعد نضيفوا العسل واللبن والياغورت فوالا وقشور الحامض بالفوي، نخلطوا مزيان بالفوي، ونديروا هادشي في الكونجيلاتور، نخليوه واحد 2 ونص حتى 3. نجبدوه نميكسيوه. نطحنوه مره اخرى. نميكسيوه. ولا كاين داك الميكسور بلونجون، انا طحنته غير بالميكسور بلونجون. بقيت تنطحن فيه بالميكسور بلونجون، عاود رجعته للكونجيلاتور. صافي ها لاكلاص ديالي واجده. الوغ في الديكوراسيون باش نحطو، درت طحنت شويه تاع الفرامبواز كونجلي، شريته كونجلي في الميكا موجود، شديته طحنته مزيان، درتو اون كولي، وغليته هو واحد 2 معالق ديال السكر سنيده. الوغ غليتهم ودرت في لي كوب، درت شويه ديال هاد الكولي هذا ديال الفرامبواز، وحطيت بول ديال هاد لاكلاص، ودرت عليهم لا كريم شونتيي. طلعت شويه تاع لا كريم مع واحد 2 معالق ديال السكر، ضربتها اون شونتيي، وزوقتها هي بلا بوش، ورشيتهم بلي زامون ديفيلي، وخديت داك الخوخ اللي رقدت في السيرو، قطعته وحطيته من الفوق. الله يعطيك الصحه، رائع تبارك الله عليك. يعني كلاص في المستوى، ويعني الخوخ حتى هو عنده مذاق يعني زوين. والجديد في هاد لاكلاص هو داك اللبن. لاكلاص ما عمرنا مولفين تنصوبوها باللبن، كاين اشكال وانواع، ولكن صدقوني راه ديك الحموضه تاع اللبن وعرفتي تتواتى معها، عطاتو المذاق رائع بزاف. عاد الله يعطيك الصحة لا سميرة، نشكرك بزاف على تواصلك معنا الدائم وعلى الاقتراحات الجديدة دائما، لأنك كتصري أنك تقدميها للمستمعات لاله مولاتي، وأكيد لأنه هاد الاقتراحات إن شاء الله اللي صورت فيهم سميرة حديدو يعني في القناة ديالها، احنا غادي نهزو يعني الرابط وننزلوه في موقع لاله مولاتي .ma باش تكون عندكم فرصة أنكم يعني من خلال موقع لاله مولاتي .ma تشوفوا هاد الفيديوهات اللي فيهم شيوات ديال المستمعات اللي كيدوزوا معنا من خلال البرنامج يعني مباشرة في القناه ديالهم الرسميه اللي كينزلوا فيها هاد الوصفات وهاد الشيوات باش تعم الفائده لجميع السيدات اللي في الغالب كيبغيو انهم يسمعوا الوصفات، وان كان تبارك الله ذكيات بزاف يعني اي اقتراح كيسجلوه وكيطبقوه شويه بشويه، ولكن كتكون الامور حسن ملي كنشوفوا الحاجه فيديو كيفاش مصوره. ربما بعد نوبات كنمشيو حنا في بالنا واحد المكون الشكل ديالو
وكيكون مثلا المستمعه خدمت بواحد المكون اللي كنشوفوا كنعرفوا علاش كنتكلموا مثلا، فكنحاولوا دائما انه نوصلوا هاد الشيوات ولا هاد الاقتراحات بالصوت وبالصوره من خلال موقع لالا مولاتي .ma، ومن خلال يعني المشاركات الفعاله ديال كل مستمعات لالا مولاتي اللي دائما كيعطيونا الجديد في الوصفات وفي النصائح، يعني ماشي غير الشيوات وانما حتى النصائح المطبخيه والمنزليه. غادي نتوقفوا مع فاصل غنائي مستمعينا، وغادي نبقاو دائما في الشيوات الخاصه بعيد الاضحى. نرجع باش نقترح عليكم طبق ديال المروزيه. اكيد على انه كاين بعض المستمعات اللي داروا المروزيه، وكاين بعض المستمعات اللي مازال عندهم يعني اللحم ديال المروزيه هكا في يعني من جهه العنقره، يعني مازال في الكونجيلاتور، وكانت طلبات عليه يعني من خلال التواصل في العطله، فغادي نحاول ان شاء الله نعطيو طبق المروزيه. وكذلك كاين واحد الاقتراح اللي هو جديد ديال الشيف هند الديساوي اللي كنوجه لها تحيه كبيره، ونتمنى ان تكون على خير هي والام ديال الحاجه توليه دكاكي. اللحم بالشامبينيون، اللحم بالفطر، حتى هو كيجي بنين بزاف، دير بحال الطنجيه، يعني على طياب الطنجيه كيجي غزال بزاف. واكيد هو غادي نعطيو هاد جوج اقتراحات، ومن بعد ان شاء الله نمشيو للتواصل المباشر معكم مستمعينا. ومرحبا بالتواصل ديالكم، سواء عندكم اقتراحات ونسمعوا صوتكم على خير مرحبا، لانه اليوم اول نهار بعد العطله الصيفيه توحشناكم بزاف، نبغيو نسمعوا صوتكم على خير. ومرحبا اكيد بالاطباق والاقتراحات، ومرحبا حتى بالطلبات ديالكم والمشاركات ديالكم، شنو هما الحويجات اللي بغيتونا اننا نزيدوهم من خلال هذا الموسم ديال برنامج لالا مولاتي، وشنو هما الاقتراحات اللي تبغيونا اننا نعطيوهم ان شاء الله في الحلقات المقبله. ودائما التواصل راه يعني مباشر على 0522 88 00 60 61 62. لقانا بكم مستمعينا مازال مستمر دائما من خلال فقراتنا المتنوعه، ونتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بالاطباق والشيوات اللي وجدت لنا المستمعه سميره حديدو. مشكوره جدا على هذه الاقتراحات المتنوعه اللي قدمت لنا. نبقاو دائما في الشيوات الخاصه بعيد الاضحى، ودابا نقترح عليكم الطنجيه بالشامبينيون بالفطر ديال الشيف هند الديساوي اللي كنوجه لها تحيه كبيره دائما. بالنسبه لهذا الاقتراح ديال الطنجيه غادي نحتاجوا في المقادير 2 كيلو ديال الملج، يعني الطريفات يكونوا مزيانين من جهه ديال الملج، كيكونوا يعني ممتازين بالنسبه لهاد الاقتراحات ديال يعني طاجين ديال اللحم اولا الطنجيه. معلقه ديال السمن غتكون كبيره، 2 المعالق كبار ديال الكمون، وكيف ما نصحتنا هند الديساوي على اساس انه الكمون يكون مطحون يعني في الوقيته ديالو من الاحسن، يعني قد ما طحناه ديك الساعه وطيبنا بها الطنجيه قد ما كيبقى المذاق ديال الكمون غالب فيها وكتعطي واحد المذاق مختلف. شويه ديال الابزار، حامضه مصيره تكون حايله، كركوبه ديال الثومه يعني صاينه، كركوبه كامله صاينه. ودائما نختاروا ملي كنتكلموا على الثومه الا سمحتوا دائما اختاروا الثومه اللي كتكون مزيانه، اللي كتكون حمراء بلديه، ما تاخذوش هذيك البيضه. وحتى لو كان شفتوها مثلا هي بيضه حاولوا انكم تحلوها بيديكم وتشوفوا واش الدخلاني ديالها الثومه بلديه، يعني اللون ديالها احمر كيف ما تعودنا عليها، لانه كاين دابا انواع واحد النوع ديال الثومه اللي يعني ما عرفتش المصدر ديالو، ولكن راه ما فيه لا مذاق لا والو، كيجي باسل ودغيا يعني كتصوف دغيا كتخسر، في حين انه الثومه يعني البلديه ديالنا كتبقى يعني مده، وبالعكس يعني كتبقى مزيانه وصحيه اكثر لانه كتبقى محافظه على ديك الفعاليه ديالها. فدائما ناخذوا الثومه اللي كتكون حمراء بلديه. قلنا كركوبه كامله زائد 4 ديال الدريسات ديال الثومه اللي هما محيده لهم القشره، يعني كركوبه كامله ديال الثومه وعاد 4 دريسات ديال الثومه اللي غادي نحيدوا لهم القشره ديالهم منقيين. شويه ديال الزعفران شعره، زعفران الحر، نص كاس ديال زيت الزيتون زيت البلديه، نص كاس صغير ديال الماء. غادي نحتاجوا حك ديال الشامبينيون، ونختاروا داك الحك ديال الشامبينيون اللي متوسط في الحجم ديالو، ماشي داك الحك الصغيور، بما انه غادي نخضروا به يعني هاد الطنجيه يعني كفايه غير اللحم وفيها الشامبينيون. نختاروا هذاك الحك اللي تيكون متوسط يعني غادي الكبير، ولا ناخذوا 2 حكاك ديال الشامبينيون يعني عينا ميزاننا. يعني هادو هما المقادير، وكطيب على الفاخر يعني في المجمر على الفاخر كتجي ممتازه. واكيد على انه الشيوات ديال عيد الاضحى كنا كنبغيو اننا نديروا استثناء ونطيبوهم يعني على الفخر في كل وقت، وكنحاولوا دائما كنشوفوا اما هو ملي جا دابا العيد مع العطله الصيفيه كان الوقت الكافي انه الواحد يطيب على الفخر، ولكن في الاوقات اللي كيكون الواحد صافي رجع
يعني الوليدات المدرسه رجعوا مثلا يعني كلشي رجع للخدمه، فنحاولوا نختاروا الوقيتات اللي كيكونوا كلشي جالس في الدار، مثلا السبت ولا الحد يعني في الويكاند، ونديروا شهيوه في الاسبوع اللي كتكون يعني طيبه على حقها وطريقها، وفي نفس الوقت طيبه بالمهال ومشربه يعني بدوك العطريه، وفي نفس الوقت يعني نحيدوا من الكوكوط، يعني مره نطيبوا الشهيوات ديالنا في الفاخر. وبالنسبه لهذا الاقتراح ديال الطنجيه بالشامبينيون، قلنا غادي نعاود المقادير: 2 كيلو ديال الملج، معلقه كبيره ديال السمن، 2 المعالق كبار ديال الكمون مطحون يعني في البلاصه ديالو باش يبقى منسم بهذاك المذاق ديال الكمون في هذه الطنجيه، شويه ديال الابزار، حامضه مصيره تكون حايله يعني قديمه، يعني كتكون ماشي جديد، هذاك الحامض مصير كيكون حايل بحال السمن الحايل، قد ما هذاك السمن اولا ديك الحامضه مصيره يعني كتكون يعني ترقدات بزاف واحد المده، قد ما كتكون حايله وكيكون المذاق ديالها زوين. كركوبه قلنا ديال الثومه كامله صاينه، يعني كركوبه بالقشره ديالها بكل شيء، نختاروا غير كركوبه ديال الثومه بلديه مزيانه وكنحتفظوا بها، وكناخذوا من غير ديك الكركوبه كنزيدوا واحد 4 دريسات ديال الثومه يكونوا منقيين بلا قشره، شويه من الزعفران الحر، زعفران شعره، نص كاس ديال زيت الزيتون زيت البلديه، نص كاس صغير ديال الماء، وحك ديال الشامبينيون. قلنا بما انه غادي نخضروا بداك الشامبينيون نختاروا الحك المتوسط او 2 حكاك ديال الشامبينيون. بالنسبه للطريقه سهله، غادي نخلطوا المقادير كامله الا داك الشامبينيون، لانه غادي نخليوه حتى الاخر حتى كيطيب لنا اللحم، يعني كنحسوا به طاب، لانه داك الشامبينيون اصلا مرقد واجد يعني طايب، غادي نديرو غير في الاخر غادي غير يعني يذوق شويه العافيه باش يعني صافي كيتخلط مع ديك المريقه مع هذيك الطنجيه. يعني غادي نخلطوا في هاد الطنجيه، غادي نخلطوا داك 2 كيلو ديال اللحم الملج مع معلقه ديال السمن مع 2 معالق كبار ديال الكمون طري يعني مطحون في البلاصه ديالو، مع شويه ديال الابزار، مع حامضه مصيره حايله، مع كركوبه ديال الثومه اللي هي صحيحه، كركوبه ديال الثومه مع 4 دريسات ديال الثومه منقيين من غير هذيك الكركوبه، مع شويه ديال الزعفران الحر، مع نص كاس ديال زيت الزيتون زيت البلديه، ونص كاس صغير ديال الماء. كنخلطوا هاد المقادير كلها مع بعضياتهم وكنديروها يعني في يعني الا عندنا ديك القلوشه ديال اللي كنديروا فيها الطنجيه غادي تكون احسن، ما كانش راه حنا غادي نديروها يعني في اي حاجه ديال الطين سواء طاجين. هو هذه طنجيه بالشامبينيون، الطنجيه بالاقتراح ديال الشيف هنديساوي، راه طنجيه يعني طابت يعني في ديك القلوشه ديال اللي كنطيبوا فيها الطنجيه، وفي نفس الوقت طابت على الفاخر على المهال يعني على حقها وطريقها. الا ما عندناش هذيك قلوشه مثلا وهي انا كتباع يعني موجوده، وكاين الصغيره ديالها وكاين الكبيره ديالها، ممكن على انه ناخذ وحده متوسطه في الحجم ديالها ونخليوها يعني بلاصتها في الكوزينه، وملي نتشهاو مثلا الطنجيه سواء ديال اللحم يعني الطنجيه المراكشيه او لا اي انواع ديال الطنجيه دابا تبارك الله اللي ولاو يعني بمذاقات مختلفه، ديك الساعه كنخرجوها وكنطيبوا فيها هذا الاقتراح ديال الطنجيه. ملي كنخلطوا هذه المقادير كلها قلنا من غير الشامبينيون من غير داك الفطر صافي كنخليو كلشي كيطيب يعني على الفاخر تقريبا واحد 3 حتى ل 4 ديال الساعات على حسب 2 كيلو ديال الملج بالنسبه لها الطنجيه تقريبا طاب في 4 ديال الساعات، لانه كيكون يعني على المهل يعني الفاخر مصايب مزيان وطيب يعني في المجمر، ويعني على المهل كيف ما قلنا كيطيب يعني في الوقت ديالو باش كيطيب داك اللحم وكيتشرب ديك العطريه. ومن بعد ملي كنشوفوا على انه صافي اللحم طاب ديك الساعه كناخذوا داك الشامبينيون وكنصفيو من هذاك الماء ديالو، لانه كتكون فيه مواد كنشلوه كنصفيو مزيان من الماء وكنديروا على هذيك الطنجيه وكنخلطوا كنحركوا، يعني كنحركوا غير من يدي ما كنحركوش بالمعلقه ولا كنخشيو فيها شي حاجه، غير يعني في داك الايد ديال القلوشه ديال الطنجيه هي اللي كنبقاو نحركوا باش هذاك الشامبينيون كيتشرب بهذاك المذاقات ديال كل هاد العطريه اللي درنا، فكتجي لذيذه بزاف وممتازه. واللي ما عندوش يعني مثلا هاد الطنجيه يحاول انه نفس المقادير نفس الطريقه، اما يديرها في الكوكوط اما يديرها على شكل طاجين يعني على الفاخر، فكتجي لذيذه ممتازه بزاف بهذاك المذاق ديال هاد العطريه كامله مع داك الملج مع هذاك الفطر الشامبينيون. واكيد على انه كل السيدات تبارك الله في العطريه كيف ما قالت لنا الشيف هنديساوي على اساس انه 2 معلقات في هاد الطنجيه ديال الكمون يكون مطحون في البلاصه ديالو، لانه الكمون قد ما استعملناه هو طري قد ما يعني كيبقى الفائده ديالو، وحتى الريحه والمذاق ديالو كتكون غالبه في هذاك الاقتراح اللي درنا. وكنعرفوا على انه المشاوي من خلال يعني عيد الاضحى كنركزوا بزاف على الكمون لانه هو صحي ومزيان بالنسبه للناس اللي عندهم جهاز هضمي يعني مشاكل فيه، لانه كيسهل عمليه ديال الهضم، وداكشي علاش دائما كنديروه كاضافه
مع هذاك اللحم اولا مع هذاك المشاوي. فحاولوا انه السيدات اللي كنعرفوا انه كنشريو العطريه من قبل كنوجدوها. دائما بالنسبه للعطريه راه حتى هي كتلعب واحد الدور مهم، على اساس انه كاين بعض السيدات اللي كياخذوها مثلا واجده، ولكن اختاروا دائما نشوفوا العطار اللي حنا كنتعاملوا معاه دائما اللي عنده عطريه اللي هي صاينه. يعني كاين بعض النوبات كنمشيو عند العطار مثلا مع الوقفه كنشموا لي بزار كنعطسوا، يعني كنشموا الكمون كنحسوا به انه طري، وكنوقفوا عند شي عطار مثلا اللي عنده مثلا كل شيء داكشي عطريه، ولكن ملي كنحسوا بها انها بحال بارده، يعني بحال ما فيهاش هذيك النكهه ديالها اولا فيها المذاق، وبالتالي ملي غادي نشريوها غادي نجيبوها راه ما غتعطيش الفعاليه ديالها. راه بزاف السيدات بعد النوبات كتقول لك درت كل شيء مثلا كيف ما مثلا، ولكن ما كنحش انه داك الطاجين جا بنين جا لذيذ. راه حتى العطريه كتلعب واحد الدور، بحال كيف ما غنشريو اللحم طري وخضره طريه، كيف ما غادي ناخذوا مثلا يعني العطريه حتى هي تكون طريه. وتبارك الله يعني كل شيء دابا سهل، لانه قبل كنمشيو عند العطار وكنكونوا معاه وكنقيو راه بزاف. يعني ملي الا مشينا مثلا البلايص اللي كيبيعوا فيهم العطريه راه معروفه، مثلا بحال دابا حنا في الدار البيضاء مثلا الا قلنا ظرف السلطان مثلا ولا غيره، راه يعني عندنا واحد الا بغينا نقولوا واحد القاعده اللي هي عاديه وزوينه واساسيه في نفس الوقت. وانا ملي كنبغيو نشريو العطريه راه كيكون عندهم غربال. كاين بعض السيدات اللي تبارك الله كيديو معاهم داك التوصيل الابيض لانه هو اللي كيبين. وملي كناخذوا البزار الابيض البزار الكحل كناخذوا سكينجبير طري خركوم عرك، هادو كلهم كيكونوا يعني كبار، يعني ساهل انه دغيا كيتنقى عند العطار كيتنقى مثلا وكنعطيوه وكنختاروا ديك الساعه رابعه ولا نص كيلو ولا مثلا 10 دراهم ولا 20 درهم على حسب، ولا رابعه صغيره، وكنجيبوا عندنا. والقرفه كذلك بنفس الطريقه كنقيوها عنده كيطحنها لينا. يعني كيبقاو غير مثلا التحميره اللي كنشوفوا الجوده ديالها واش يعني ما مغشوشه ما والو، لانه حتى هي ملي كتكون مغشوشه كتجيب الحرقه يعني في البلاصه، لانه كيكونوا مخلطين فيها مواد اخرين. وفي نفس الوقت هاد العطريه ملي كنطحنوها عند العطار يعني وحنا حاضرين ما خديناهاش وهي واجده، اولا عند عطار اللي هو كنتعاملوا معاه وعارفينه انه كينقي مزيان وكيطحن داك الشيء يعني مزيان، راه كنجيبوها وكنطيبوا بها. راه كاين واحد المذاق يعني مختلف، وكنحسوا على انه فعلا العطريه حتى هي مساعدانا، لانه كتكون البنه في اليدين وكتكون حتى في داك الشيء الجوده اللي داك الشيء اللي كنستعملوا فيه. ودائما ملي نجيبوا مثلا العطريه ما غاديش نطحنوا مثلا نص كيلو كامل، يعني ناخذوا بحال دابا ناخذوا مثلا خدينا رابعه صغيره اولا رابعه مثلا اللي غادي نستعملوها في الوقيته ديال العيد، كيكون تبارك الله اقبال على العطريه كنطيبوا بها بزاف وما كنطحنوهاش كامله. يعني كنخليو ناخذوا الخرقوم يعني عرك يعني صاين، ناخذوا مثلا سكينجبير حتى هو صاين، ناخذوا مثلا البزار الابيض والبزار الكحل مثلا حتى هما ونجيو للدار ونقيوهم. هذاك اللي طحنا عند العطار بوحدو كنجيبوا معنا واحد الكميه وكنخليوهم هما صاينين، وكنطحنوا غير القياس ديالنا ديال السيمانه. مثلا دوزنا سيمانه عندنا عاوتاني داك السبت والحد مثلا عندنا بروغرام انه الحد في الصباح كنديروا مثلا شقات ديال الدار وكنشوفوا شنو ناقص وكنتقداو، ما فيها باس. كيف ما غادي نقادوا المعدنوس ونقادوا النعناع ونقيو كل شيء ونوجدوا كل شيء على اساس ان شاء الله الاسبوع الجاي نحاولوا دائما ديك الساعه كنطحنوا شويه من الابزار الابيض شويه ديال الكمون حبوب يتنقى ويعني كنصهدوه شويه ومن بعد كنطحنوه باش دائما هذيك العطريه كنستافدوا منها، وفي نفس الوقت كتبقى الطيبه ديالهم في هذه الاطباق اللي حنا كنديروا. ما كنطحنوش مثلا واحد الكميه وكتبقى مثلا طحنا نص كيلو ديال الخرقوم عرك وطحناه وخليناه، وهو تبارك الله كاين اللي يقدر يشد لينا حتى 6 شهور الى طحنا كميه كبيره، ولكن في واحد الوقيته كيبدا يبرد ما كتبقاش القيمه ديالو. واخا نسدوا عليه في قرعه ديال الدجاج من الاحسن ناخذوا القياس ديالنا ما نعكزوش مره في السيمانه، نصيبوا داك القياس ديال السيمانه، ومن بعد السيمانه اللي موراها شويه شويه من الحاجه كتعطي حتى هي واحد النكهه الاطباق. غادي نديروا دابا فاصل غنائي مستمعينا وغادي نرجعوا باش نتواصلوا معكم. مرحبا بالاقتراحات ديالكم والشيوات ديالكم، مازالين في عيد الاضحى. الى عندكم شيوات اقتراحات مازال عندكم شي نصائح بغيتوا انكم تقدموها للمستمعات، اتصلوا بنا دابا وتواصلوا معنا مباشره على 05 22 88 00 60 61 62. غادي نعطيو يعني التواصل مع المستمعات يعطيو اقتراحات، وكذلك المستمعات طلبوا طبق المروزيه غادي نعطيو هاد المقادير والطريقات ديال المروزيه من بعد الفاصل. لقانا بكم مستمعينا مازال مستمر دائما من خلال تواصلكم المباشر على 0522 88 00 60 61 62. وغادي نمشي مباشره معنا مليكه من دار البيضاء على الخط. الو مليكه، لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله الله يبارك فيك. بارك الله فيك. شويه
الحمد لله. الله يبارك فيك. والله الا توحشناك. بارك الله فيك. خليتي بلاصه كبيره والله العظيم. بارك الله فيك. الخير لكم. كنصنت الاعاده عارفه اللي كاين. الله يكبر بكم. بارك الله فيك. حنا توحشناكم بزاف والحمد لله. الله توحشناك. بارك الله فيك لاله مليكه. مرحبا. نتمنى تكوني ارتحيتي شويه انت والوليدات والصحه والراحه. شويه ديال ضربني ثاني البرد. هادشي اللي كاين. دخلنا كنعرقوا ثاني بالبرد. دابا كيرجع لينا فعلا. الحمد لله. هو ديما هاد الشهر السعود كيكون الجو شويه كتبان لك الشميشه ومن بعد كتبان لك حنا ولا بس. الله يجيب الشفاء ان شاء الله الجميع. يا ربي امين. شكرا على سلامتك. الله يبارك فيك. غادي نعطيك طنجيه. واخا. ديال اللحم. وغادي نعطيك الكسف بزيت البلديه. كيجي زوين. شنو هو؟ ما سمعتش. الكتف. واخا. مصور زيت البلديه. كيجي زوين. المهم طنجيه غادي نعطيك مقادير ديال 2 كيلو ديال اللحم. من الاحسن تكون جيت الملج. هادشي اللي كاين فعلا. كندير فيها شويه ديال الملحه و2 معالق كبار ديال القزبر. يكون مطحون منيل مزيان. و4 ديال الدروز ديال الثومه يكونوا كبار القشور ديالهم كنلوحهم. وعندي حامضه صغيره و2 معالق كبار ديال الكمون. الكمون باش ما درتي الطنجيه كيكون مزيان. وعندنا الزعفران الحر، شويه ديال السمن غير شويه. وعندنا كاس تقريبا ديال زيت البلديه. كنخلطو هادشي كلشي مع اللحم كنديرو غير شويه ديال الماء. اللحم جديد راه كيطلق الماء. انا دابا درت اللحم محمر درت تقريبا 2 كيلو فيها كاس ديال الماء. وخليته على المهل وطاب ليا فيه وطلق ليا الماء مازال هكذاك. وخليته صفيت وحمرته بالزويته. اللحم جديد تيطلق الماء صافي. كندير ديك زيت البلديه وكنسدو الكوكوط ديالنا كنخليوه على المهل. صافي حتى كيطيب وكنخليوه ثاني ديك الزويته كنقدموه مع الشلاضه ديالنا. كيجي زوين. هادي تا هو راني درتهم. لا يعطيك الصحه. غادي نعطي الكسف. كناخذوا الكسف ديالنا هذا غنفوروه عاد غندخلوه الفران. واخا. الكسف غادي نفلحوه مزيان وكنخشيو فيه شويه ديال الثومه. كناخذوا زيت البلديه كنرقد فيها الزعفران كنديرها فوق البوطه كيتسخن شويه كيطلق فيها الزعفران. كنحيدها من فوق البوطه كنزيد لها الزهر شويه ديال الزهر شويه ديال الكمون. كنخلط كلشي وكندهن داك الكسف ديالي. كندهنو مزيان نخليه يشرب شويه وكنديرو في الكسكاس وكنرش عليه ديازير. وكنغطيه وكنخليه يطيب حتى كيطيب ليا كنخرجو. ما نخليش كاع يطيب مزيان حتى ندخلو الفران مازال غيطيب ما يقطعش ليا. كنخليه يديرو ندهنو بالزبده. كندهنو بالزبده مزيان ورشو ثاني شي القزبر والكمون. وندخلو الفران. وبصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. كيجي رائع. هاد 2 غادي درتهم جاو زوينين. تبارك الله. ان شاء الله المرة الجاية. واحد السيدة بغات العطرية ديال القزبان. واخا. نعطيها لها دابا. القزبان إلا كانت السيدة إلا كانت تسمع القزبان إلا غادي نخمروهم ما نديروش البصلة. البصلة ما كنديروهاش إلا غنخمرو القزبان. تنبغيو نديرو نعمرو ونزيدو نشير البصلة. فعلا. كتطلق الماء وكتخسرهم. المهم كنديرو اللحم ديالنا مقطع كنديرو فيه تقريبا بحال دابا دابا نص كيلو غادي 2 معالق كبار ديال زيت البلديه. كدير شويه ديال عسل الحامض شويه ديال الملحه شويه ديال الزهر شويه ديال التحميره والكمون وقزبر ومعنوس. هادشي اللي كندير فيهم. كنعجنهم مزيان بيدي نخلطهم مزيان ونرقدهم ونخليهم في الثلاجه ديالي. قسم ما بغيتهم كنجبدهم كنخرجهم قبل وكنشلض البصله كنخليو معها حتى شويه عاد نعمر القزبان ديالي. فعلا كيف ما قلتي يعني هاد العطريه كامله كتجي من السما بالقطبان. تبارك الله عليك. صافي الله يعطيك الصحه. نقدموهم وباشركم مبروك. الله يبارك فيك. ما يكون بس عندك. الله يسلمك. بارك الله فيك وشكرا لك بزاف على تواصلك معنا وعلى هاد الاقتراحات اللي قدمتي لنا اليوم. شكرا لك بزاف لاله ملكه. بالنسبه للقطبان كيف ما عطاتهم ملكه اكيد على انه كل سيده وعلى حسب التتبيله ديالها اللي كدير. كاين بعض السيدات اللي كيضيفوا الاضافه ديال الخرخوم بلدي وكتجي يعني اللون ديال القطبان كيكون شويه صفر يعني ما كيكونش احمر يعني بالتحميره. وحتى هو كيجي داك الخرخوم بلدي حتى هو كيعطي واحد المذاق. كاين كذلك التتبيله ديال زينه سلوان اللي كنوجهوا لها تحيه كبيره. حتى هي تقريبا نفس العطريه غير هي دائما القطبان كيجيو بنان بالقزبر يابس كيبنوه بزاف. نحاولوا حتى هو نديروه. بالنسبه للقطبان ديال اللحم غادي نحتاجوا شويه ديال الابزار شويه ديال الملحه وشويه ديال التحميره
وشويه ديال الكمون وشويه ديال القزبر يابس حبوب. يعني داك القزبر يابس كيكون يعني هو مطحون. الا خدينا قزبر يابس حبوب راه حنا ناخذوه ونطحنوه ونخليوه لانه حتى هو كيمشي مزيان في هذا المذاق ديال اللحم. غادي نحتاجو شويه ديال الخل البلدي راه متوفر، وكاين بزاف ديال المناطق تبارك الله اللي كيخدموا بداك الخل البلدي، وخاصه يعني في العيد. كيف حنا كنشربوا اتاي بالزعتر باش يعني يحاول انه يساعدنا في الهضم بالنسبه لهاد الشيوات ديال عيد الاضحى. بزاف ديال المناطق تبارك الله في المغرب اللي كيستعملوا هاد الخل البلدي وكيضيفوه للحم باش كيفتت ليهم اللحم، وفي نفس الوقت كيساعدهم على الهضم. قلنا شويه ديال الخل البلدي، شويه ديال العطريه ديال راس الحانوت، وتقريبا واحد 4 كاس صغير ديال الزيت البلديه على حسب القطبان الكميه شحال عندنا، يعني واش كميه كثيره ولا قليله. ودائما هو شويه ديال القزبر ومعدنوس هذا ضروري. وبالنسبه للبصله كنشلضوها، بصله كبيره كتشلض رقيق، غير هو ما كنديروهاش يعني الا مثلا كنا فقنا في الصباح وخرجنا الميكا اللي فيها القطبان ومثلا خليناهم مثلا حتى نزلوا ودرنا هاد العطريه كامله، نديروا معها القزبر ومعدنوس مشلض ونديروا معها بصله كبيره مشلضه رقيق ونخلطوهم مزيان، نغطيوهم بالبلاستيك الغذائي ونخليهم في الثلاجه حتى مثلا الوقيته ديال 12 الوحده مثلا اللي غادي نتغداو بهم. الا ما كناش غادي نديروهم في ساعته يعني بلا ما نديروا البصله، لانه فعلا هي البصله قد ما كتبقى كتفقد الفعاليه ديالها، يعني كتبدا تاكسد وفي نفس الوقت كتطلق الماء وكتبسل هذوك القطبان. من الاحسن اننا ديك البصله الا كنا غادي نديروها غادي نخدموا بها في وقتها، يعني كيف قلنا نديروهم نشرملوهم ونخليوهم ساعات وهما كيتبلوا يعني وكيتشرملوا بهاد العطريه بما فيهم القزبر ومعدنوس والبصله، وكنطيبوهم يعني في الوقيته ديالهم، يعني مثلا في داك الصباح وقلنا في الوقيته د الغداء اولا تبناهم في العشيه وحتى لديك 7 مثلا 8 د العشيه وعاد مثلا بغينا نشويو مثلا هاد القطبان. الا ما كناش غادي نديرو كنا غادي نصايبوهم، لانه في الغالب شنو كنديروا في الغالب يعني كناخذ داك القطبان الكميه كامله اللي خرجها لنا ديال العيد اولا من غير العيد كناخذوهم وكنديروا فيهم العطريه وكنتبلوهم مزيان بها، وديك الساعه كنقسموهم يعني في ساشيات الخاصه يعني بالتجميد وكنديروهم باش فوق ما نبغيوهم كنخرجوا مثلا ديك الميكا اللي فيها القطبان كيكونوا مشرملين، ما كنحتاجوا حتى شي حاجه. شنو كيبقى لينا غير ملي كينزلوا كنديروهم مثلا في يعني في الفافت ديال القطبان، وكنضيفوا ديك الساعه كنديروا البصله كترقد معاهم شويه وعاد ديك الساعه كنديروهم يتشواو. فلكم الاختيار، كنا غادي نخدموا بهاد العطريه نديروها بوحدها بلا بصله، الا كنا غنخليهم في المجمد حتى نبغيو نجبدوهم كنا غادي نصايبوهم في ديك الوقيته راه كنديروا معاهم البصله. قلنا البصله كبيره مشلضه رقيق، قزبر ومعدنوس مشلض حتى هو رقيق، شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه، شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون، شويه ديال القزبر يابس، شويه من الخل البلدي، الا ما كانش راه ممكن نديروا الخل العادي، وشويه ديال راس الحانوت العطريه ديال راس الحانوت، 4 كاس صغير ديال الزيت البلديه. كيتخلط هادشي كله مزيان وكنخليوهم مرقدين مثلا في واحد الاناء مغطي بلاستيك الغذائي، وقد ما ترقدوا مثلا ساعه ساعتين 3 4 ديال الساعات قد ما كيشربوا هاد العطريه وكيتشربوا مزيان بها. ودائما نحتفظوا بهم في الثلاجه، اكيد ما نديروش فوق البوطاجي وحتى دابا الجو مازال شويه سخون، نديروهم في الثلاجه مغطي بلاستيك الغذائي. في النهار يعني كيتبلوا ساعه ساعتين 3 ديال الساعات كيشربوا ديك العطريه، وديك الساعه كنخدموا بهم. وقلنا هذه داكشي علاش درنا فيها البصله، الا كنا غادي نقادوهم ونصايبوهم في المجمد في الكونجيلاتور فما يحتاج اننا نضيفوا البصله، نشرملوهم بهاد العطريه او لا اي عطريه على حسب الاختيار ديالكم فيها غير القزبر ومعدنوس، وكندخلوهم الثلاجه فين كنبغيوهم كنخرجوهم وكنخليو ديك الميكا اللي فيها هاد القطبان حتى كينزلوا، وديك الساعه كنضيفوا لهم البصله. وكاين اللي ما تيديرش البصله، كاين اللي كيقطع البصله مثلا البصله البيضاء ولا الحمراء يعني كيشلضها رقيق وعاد كيدير فيها شويه ديال الملحه وشويه ديال الكمون وشويه ديال الخل وشويه ديال القزبر ومعدنوس وكيخلط وكيقدمها هكا في الطبيسلات، كيطيب يعني داك اللحم بوحدو، ومن بعد يعني كل واحد كياخذ شويه البصله مع شويه ديال هذاك القطبان. فتبارك الله الاذواق يعني كتختلف وكل واحد على حسب الاختيارات ديالو كيفاش كيبغي يعني ياخذ هاد الاقتراحات. كيجيو لذاد وقد ما شربوا العطريه قد ما كيجيو بنان، كتاكل انت داك الطريف ديال اللحم وكتبنن هذيك العطريه اللي فيه. كاين واحد النصيحه كذلك ديال
اللي شفتها دابا في هذا العيد واللي عجبتني بزاف وما نتقاسموها مع المستمعات على اساس القديد. يعني القديد في غالبيه السيدات تبارك الله كينشروه، يعني الحبل كينشروا فيه. كاين مستمعات اللي عطاو واحد الاقتراح في الفيسبوك، يعني على اساس انه داروا في العلاقه ديال الحوايج، يعني العلاقه اللي كنعلقوا فيها الحوايج، يعني ستفو اكيد انه كتمسح مزيان، وناخذ ديك العلاقه اللي كتكون ديال البلاستيك ما تكونش فيها بحال ديال الحديد، وكتكون يعني هما دابا كاين انواع بزاف ديال العلاقه. راه حنا تبارك الله عليها غادي يعرفوا شنو هي اللي مزيانه. علاقه تكون مزيانه كتمسح، كنستفوا فيها داك القديد بحال غادي نستفوا الحوايج. وهذيك العلاقه ديالها الفوقانيه بحال كيف غنعلقوها في السنتر مثلا ديال البلاكار، نفس الطريقه هذيك العلاقات ديالها هي اللي كتعلق في الحبل ديال النشير. يعني كنعلقوا دوك العلاقات وكل علاقه فيها كميه ديال القديد، وكنخليو كيتنشر بالطريقه العاديه. حتى مثلا الا صبات الشتا ان شاء الله مثلا وبغينا دغيا مثلا او حسينا بواحد العجاجه ديال البرد، بسهوله كنقدو نقبطوا هذوك العلاقات كاملين في دقه واحده وغادي نحيدوهم بسهوله. ملي كنكونوا ناشرينهم الحبل ديال النشير كيتوسخ، وملي كنحيدوا مثلا داك القديد لانه كل نهار كنبقاو نتسناو ديك الشميشه كتبان، كنخليو مثلا واحد المده واحد الوقيته كنحيدوهم. خصنا نعاودوا نمسحوا داك الحبل ديال النشير نهار على نهار، ما كيجي فين يبس لينا داك القديد. كنلقاو مثلا داك الحبل ديال النشير اللي توسخ، كاين اللي كيمسحوا مزيان وكيغسلوا وكيحس انه باقي كاينه ديك الريحه ديال داك القديد. فهذه طريقه اللي تبارك الله كل سيده ولها الاختيار، ولكن ملي كنلقاو شي حويجات اللي هما غيسهلوا علينا ما فيها بس، اولا شي حويجات كنحسوا بهم انه غير ما فكرناش فيهم مثلا. يعني ديك العلاقه ملي غادي نديروا فيها هذاك القديد يتنشر، مثلا ناخذوا 2-3 ديال العلاقات مثلا على حسب الكميه ديال القديد اللي درنا، وكنديروهم في العلاقه. وهذيك كيف ما تنقولوا ديك الكبده اولا ديك ديال الراس ديال العلاقه هو اللي غادي نديروه في الحبل، وكيبقى هذاك الشيء معلق. وديك الساعه بساهل اننا حتى نديروا يعني بحال ميكا مثلا اولا بلاستيك اللي غادي نغطيو به، وخاصه في المناطق يعني في المدن الكبرى اللي فيها التلوث. نحاولوا نغطيوه، هو ماشي نغطيوه بشي حاجه اللي هي سخونه اللي غادي تحجب عليه الشمس، ولكن نغطيوه على الاقل باش ما تدخلش ليه شي حاجه يعني ديال الغبره. وما تبارك الله المناطق اللي يعني فيها جو مزيان وما كاينش داك التلوث، فراه بسهوله يعني كينشروا في السطح، الشمس يعني ضاربه تبارك الله في داك السطح، يعني بسهوله كينشف داك القديد وكيبس في ايام قليله. فهذه طريقه ديال العلاقه، حاولوا انكم تجربوها خاصه السيدات. واللي دار القديد مثلا صافي وراه ان شاء الله باذن الله الله يرزقه الصحه والسلامه، ربما في العام المقبل ان شاء الله والواحد يدير هذا الاقتراح ديال العلاقه، لانه كيبقى الحبل ديال النشير كيبقى نقي. كنهزوا داك العلاقات يعني العلاقه كنحيدوا من هذاك القديد صافي، والحبل كيبقى ممكن اننا من بعد قديد كنشرو فيه بطريقه سهله وعاديه، ما كيحتاجش لاننا نقادو ولا نمسحوه او لا تبقى فيه ديك الريحه ديال القديد. غادي ناخذوا مكالمه اخرى معنا. ملكه ام ساره. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. لا ملكه لاباس عليك؟ الله يطول عمرك. الله يبارك فيك. حبيبه ديالي كدوزتي الاجواء ديال العيد كلشي مزيان؟ فيك والله الا توحشناك. الله يبارك فيك شكرا. الحمد لله هادشي اللي كاين. بارك الله فيك. والله انا توحشكم بزاف، نتمنى تكونوا على خير كلشي مزيان. بارك الله فيك. الله يبارك فيك. الحمد لله. هي كبيره ليك والطاقم كله. مرحبا بسلامك. سميحه وجميع المستمعين. الله يطول عمرك. بارك الله فيك. وشكرا اختي بعد عن النصيحه ديال العلاقه. عرفتي كنت سمعتك من قبل كنت حيت وراه هذاك الشيء راه انا علقت دوك العلاقات علقتهم. لا راه فعلا قلت مهم لما كتبش العام الجاي ان شاء الله نحاولوا نديروا هذه الفكره. والله فكره زوينه. والله الا كيبقى داك واحد العاده تيكون تطيب الصباح. فعلا تيبرد الحال. تيبرد الحال كاينه. عاوتاني في الغد واحد 3 ايام عندك كنت خدامه هاد فعلا. اللهم العلاقات كتحيديهم بسهوله، تقدري تحيديهم في دقه واحده. لا فعلا. لا تحيه تبارك الله السيده. الصراحه ما عرفتش الاسم ديالي، يمكن حياه، يمكن الا ما تفكرت يمكن حياه. تحيه وفكره ذكيه، ودائما هاد الافكار هما اللي كيسهلوا لنا حويجات اللي كنخدموا بهم. الا بقينا في الحياه ان شاء الله باذن الله. اي فعلا. هو القديد في الصراحه واخا مثلا في وسط العام مثلا من غير العيد ما كيجي سبحان الله العظيم ما كنديروش يعني ما كيجيش سبحان الله العظيم. ماشي بحال ديال العيد. هو اي هو دابا اللحم كناكلو على مدار العام ياك، ولكن المذاق ديال اللحم ديال العيد ربي يعطي فيه واحد السر سبحان الله العظيم، فيه فعلا واحد المذاق مختلف. كتحس انه راه كاين الحمد لله. اييه فعلا والله الحمد لله. بالنسبه اختي غادي نعطيك المروزيه. اييه الطريقه ديالك واخا. اييه شي
عرفتي المروزيه فيها بزاف الطرق تبارك الله. هي على حسب المناطق والمدن هادشي اللي كاين. المهم انا غنعطيك طريقتي. اييه. بالنسبه اختي اللحم ديال العنقره اييه. واللي تيبغي يزيد دوك اللي شاطوا لي العظيمات من تيفصل شي حاجه تيبقى فيهم شويه اللحم حتى هما تنزيدو. هادشي اللي كاين دابا. فعلا ولينا كنضيفوا طريفات ديال اللحم لانه كل واحد كيبغي ياخذ هذيك الجهه ديال العنقره كتبقى تبني داك العظام ديالها، ولكن كاين اللي كيبغي ياخذ فيها طريفات ديال اللحم ياكلهم واخا. تديو الملح كلشي. كلشي كيليق. بالنسبه لطريقتي اللحم راه تيبقى على حسب الافراد العائله وعلى حسب العنقره كميه. في العطريه عندنا هذا البزار الابيض مخلط مع البزار الكحل غير 4 ديال المعالق. اييه. عندنا نص معلقه ديال سكينجبير. عندنا المعلقه صغيره ديال المروزيه اللي تتكون ديك البندايه، حبه الهيل، السيبيسه هادشي تيكون مطحون عليه اليد وشويه القزبر يابس. اييه. وبطبيعه الحال شويه الملحه وشويه ديال السمن. اللي ما بغاش دير القرفه تنديروا العود ديال القرفه وتنحيدوا في الاخر. بالنسبه للزعفران شعره تيكون واحد نص معلقه تقريبا حتى معلقه صغيره الا كان موجود، تنديروا في كاس وتنخويو عليه، تنحكوه بيدينا وتنديروا في كاس، تنخويو عليه الماء طيب وتنخليوه تقريبا واحد الساعه. حيت هي في الاصل دار بالليل. اييه. لكن غنطيبوها في الصباح تنطيبوها بالليل. عندنا غير نص كاس ديال الزيت، اللي بغى يزيد الزيت البلديه كاين اللي تيديرها يزيد واحد 2 معالق. عندنا 2 دويمات ديال الزعفران. وعندنا معلقه صغيره ديال الزعفران ديال البلدي. اييه. هادشي اللي كاين. هو بالنسبه اللي تيبغي يطيبها في نص النهار، اللي بغى ياكلها في نص النهار تنديروا واحد البصله كبيره بيضاء. اما اللي بغى يحتفظ بها حيت المروزيه تقدر تبقى حتى سيمانه. هادشي اللي كاين. هادشي اللي كان قبل. دوك البوطال اللي تيكونوا خاصين. اييه. تتبقى. اللي غادي ياكلها في نص النهار يعني ما تيديرش البصله. اللي غادي يخليها راه ما تنديروش البصله. تنشدو داك الكاس ديال الزعفران بعد تيكون تلقلينا مزيان. وتيكون عندنا اللوز على حسب اللوز صغيره يا كبيره. وعندنا واحد تقريبا زلافه صغيره ديال الزبيب. الزبيب يكون من الافضل يكون داك اللي غليظ شويه ماشي بيض بزاف، ولكن هو راه بحال الفينيدي طويل. اييه. داير بحال شكل اللوزه. اييه. لكن هذاك تيكون من الافضل تيبقى بان فيها زوين. صافي هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين واخا. داك الكاس ديال الزعفران تنديرو في واحد البانيو بحال غنشرملو الحوت. تنديرو داك الكاس ديال الزعفران، تنديرو شويه البزار، سكنجبير، ديك العطريه ديالنا، شويه ديال القزبر، الزعفران، دوك الضويمات. اييه. الزعفران شعره. معلقه ديال الزعفران نخرقو من داك العود. اييه. هادشي كامل تنخلطوه مع واحد الملحه، تنديرو غير واحد شويه على قبلاش دوك الضويمات تيكونوا مالحين. الملحه ومعلقه ديال السمن. اييه. السمن يكون ديال الدار مزيان. مع السمن مالح، الضويمات حتى هما مالحين، نقدروا الملحه ولا نقدروا تنطلع فيها الغليه وعاد غادي نشوفوا. حيت الضويمات مالحين والسمن مالح، حيت هي المرقه ديالها تتجي قليله ومختره. اييه فعلا. الملحه تقدر نديروا غير واحد القريصه بحال غنديروا في الحلوه. نردوا البال. اييه واخا. هادشي كامل تنخلطوه وتنبداو بحال تنشرملو الحوت. وفي الاخر تنرجعوه لهذيك السوبينه اللي حنا خلطنا فيها كل شيء وتنغطيوها بالبلاستيك الغذائي وتنديروها في الثلاجه حتى للصباح. في الصباح اما السيده اللي كانت غدير على الفاخر راه تيكون من الافضل كانت غادي ديرها غير في الكوكوت، راه حتى نديروها في الكوكوت تنديرو تقريبا غير 2 كيسان حتى 3 على حسب اللحم يكون مغطي شويه. انا اشنو تندير؟ انا تنسد عليها في الكوكوت. اييه. تقريبا تطيب غير واحد النص ديال الطيبه، تكون باقا شاده شويه. اييه. تنديرها في واحد المول، داك المقله اللي تنديرو فيها الحوت تنقلبها فيها وتنديرها في الفران وتنقص الفران على الجهد ديالو، تنخلي تقريبا واحد ساعه الا ربع على فران منقوص على العافيه. على الفران منقوص. واخا. مره غير بالفجوج فرشيطه تنقلب داك اللحم يتجمر وديك الدغميره تجي مع الكا. تنخلي من داك الشيء من الخوي تنخلي واحد شويه ديال لاصوص تندير فيه داك الزبيب. اييه. تندير فيه الزبيب تيغلى فيه واحد شي شويه وعاد تنخويه عليه وتنخليه ربع ساعه داكشي تيتعسل في الفران وتنخوي 2 معالق ديال العسل. العسل ديال البواطه مابغيتش نقول السميه. اييه. ولا كان الحر راه تيكون من الافضل 2 معالق كبار
واللي تيبغي الحلاوه راه يقدر يدير 3. اييه هي البنه ديالها كتكون ما بين الملوحه والحلاوه كتجي مزيان يعني ما كنبغيوهاش حلوه بزاف. اييه اللي فيه مصوره فيه النحله هذاك راه تعطيه واحد المذاق غزال. اييه الزبيب انا نسيت ما قلتلكش الزبيب تندير عليه الماء سخون شويه باش يتنفخ. اييه ومني تنشلو تندير فيه واحد ربع كاس ديال الزهر وتنخليه فيه مرقد فيه اللي تنبغي نديرو تنديرو في الصفايه تنسقطر داك الزهر اللي بقى فيه عاد تنديرو. اييه صافي عرفتي الا خلاوها لا درتها على الفاخر السيده راه تترمي الزبيب وتترمي العسل وتتخليها تتبقى حتى تتبان لها الدغميره ولات واقفه بحال ديال الكرعين. الدغميره تتكون ذهبيه معسله فعلا كيكون واحد اللون ديالها مختلف. معسلة. هي الاصل ديالها كنا اللوز غير تنسخوه وترميوه وتطيب فعلا هذا الاصل ديال المروزيه. دابا ولينا تنقليوه تتقلى وتنديرو في بواطه وفين ما جا شي حد بغينا نذوقوه من المروزيه تتبقى تزيدي نحلو ديك البواطه وتنرشوا اللوز. هو باللوز بقري انا بدا تيعجبني على اللوز كيبرد بحال كيولي بحال رطاب ماشي بحال اللوز مثلا مقلي. ماشي بحال والصراحه هو المروزيه اللي كتكون بنينه وعلى حقها وطريقه يعني كتاكلي داك العظومه ديال العنقره وكتحسي انه ديك المرقه ديالو اولا ديك الطيبه ديال ديك العطريه داخله في العظام يعني هذا هو اللي كيميز هاد المروزيه في الصراحه. مزيان تطيب راه حنا تنحطوها وعاد تنرشوا اللوز من الفوق. اييه وراه هي تجي زوينه ويجربوا السيدات ديال الفران وتتسهل عليهم وتجي زوينه. اييه يعني الفران منقوص باش ما تشربش لينا ديك المرقه دغيا يبقى داك اللحم تيتجمر هو من الفوق تيولي بحال الشوا ومن تنعاودوا نقلبوه ثاني باش ياخذ لنا نفس اللون. ونتمنى السيدات اكيد المستمعات تبارك الله غادي يجربوها بالطريقه ديالك. والله يعطيك الصحه لا ملكه نشكرك بزاف على هاد الاقتراحات اللي يعني ديال المروزيه اللي وجدتينا اليوم ملكه ساره واللي ان شاء الله غادي نسقوا معاها باش تشارك معنا بحلويات واقتراحات اللي كانوا طلبوا المستمعات من عندها. دابا غادي نتوقفوا مع فاصل الا سمحتوا مستمعينا ونرجعوا نواصلوا دائما من خلال التواصل المباشر معكم. لقنا بكم مستمعينا مازال مستمر دائما من خلال فقراتنا المتنوعه ومازال كنستقبلوا مكالماتكم الهاتفيه والتواصل معكم. مرحبا بالاقتراحات ديالكم. معنا فاطمه من الرباط. الو فاطمه واخا ناخذوا معنا كلثوم من العيون. الو كلثوم تحيه لكلثوم وفاطمه اللي كانوا معنا على الخط ونتمنى انكم ترجعوا تواصلوا معنا دائما على 0522 88 0060 61 62. ملكه ساره مشكوره جدا عطات الطريقه ديالها ديال المروزيه وكيف ما قلت للمستمعات غنعطيو يعني الطريقه ديال المروزيه. فغادي ناخذوا كميه ديال اللحم ديال الغنمي دائما من الجهه ديال العنقره يعني معروف يعني الجهه اللي كنديروا فيها المروزيه. وان كان يعني دابا في هاد الاعوام الاخيره يعني دائما ولينا كنديروا المروزيه يعني من جهه العنقره وكنضيفوا فيها الطريفات ديال الملج باش كل واحد يعني كاين اللي ما تيبغيش كاين اللي تيبغي يغمس ديك المريقات ديال المروزيه كتكون مالحه حلوه وتيبغي طريف ديال اللحم ما تيبغيش مثلا انه يكدا يكردت هذوك يعني من الجهه ديال العنقره. فكيبقى على حسب الاختيار ديالكم. قلنا كميه ديال اللحم الغنمي من الجهه ديال العنقره معروفه اللي كنديروا فيها المروزيه بالاضافه لطريفات ديال الملج. في المقادير ديال المروزيه غنحتاجو 2 حبات ديال البصله ونص كاس صغير ديال الزيت البلديه 50 غرام ديال الزبده رطبه 4 معالق صغيره ديال الزعفران الحر معلقه صغيره ديال العطريه ديال المروزيه معلقه صغيره ديال الملحه و4 الكيسان ديال الماء. وفي التزيين غادي نحتاجو كميه من اللوز يكون رومي حباته صاينين مزيانين وكميه من الزبيب وشويه ديال العسل وشويه ديال الزنجلان محمر. هادو التزيين اللوز الزبيب العسل والزنجلان محمر. وقلنا بالنسبه نوجدوا المروزيه على الطريقه يعني اللي كنستعملوا غادي ناخذوا كميه ديال اللحم من جهه ديال العنقره جهه العنق معروفه ومع طريفات ديال الملج هذه كيبقى اختيار 2 حبات ديال البصله نص كاس صغير ديال زيت الزيتون زيت البلديه 50 غرام ديال الزبده رطبه 4 معالق صغيره ديال الزعفران الحر معلقه صغيره ديال العطريه ديال المروزيه معلقه صغيره ديال الملح و4 الكيسان ديال الماء. وقلنا
اللوز والزبيب والعسل والزنجلان محمر هادو للتزيين. الطريقه ديال المروزيه سهله. غادي ناخذوا واحد الاناء غارق وغادي نخلطوا فيه ديك العطريه مع كاس ديال الماء مع البصله مع داك اللحم. يعني غادي ناخذوا في العطريه شويه ديال الزعفران الحر مع معلقه صغيره ديال العطريه ديال المروزيه مع معلقه صغيره ديال الملحه، وكنخلطوها مزيان ديك العطريه مع كاس ديال الماء مع 2 بصلات مشلضين رقيق مع هذاك اللحم ديال المروزيه من جهه ديال العنكره مع طريفات ديال الملح يبقى اختياري. كنخلطو مزيان. ملي كيتخلط مزيان كنغطيو بلاستيك الغذائي وندخلوه للثلاجه العاديه، يعني في بلاصه اللي هي بارده، هو الثلاجه كتكون بارده، وكنخليوه كيتشرب ديك العطريه مزيان في داك اللحم ومع الماء. يعني كيزيد لان ما كنديروش الزيت مع داك الخليط ملي كنكونوا كنرقدوا العطريه، لانه الزيت كتمنع هذيك العطريه انه تدخل لداخل ديال اللحم وتتبلو مزيان. داكشي علاش يعني الماء بسهوله كيدخل، يعني الماء مع هذيك العطريه وداك اللحم والبصله كنغطيوهم ونخلطوهم مزيان بعدا، وديك الساعه كنغطيو هذاك الاناء وكنخليوه في الثلاجه ريتما انه داك اللحم كيترقد مزيان ديال العنكره كيترقد مزيان في هذه العطريه اللي درنا. من بعد كنديروا داك اللحم مع هذيك البصله وديك العطريه داك الخليط كله اللي درنا كنديروه في واحد الطنجره اللي هي ثقيله اللي ما كتحرقش، وكنضيفوا ديك الساعه كنضيفوا نص كاس صغير ديال الزيت البلديه زيت الزيتون، وكنضيفوا دوك 3 الكيسان ديال الماء، لانه حنا درنا غير كاس وما 4 الكيسان في الاول. درنا كاس مع العطريه واللحم والبصله وخليناهم يترقدوا ساعه ساعتين 3 حتى ل4 ساعات قد ما كيترقد داك اللحم ديال المروزيه قد ما كتجينا بنينه في العطريه. وقلنا فيه غير كاس ديال العطريه، وملي كنبغيو نديروا هذا الخليط في الطنجره فاحنا كناخذ ديك الطنجره تكون ثقيله باش ما تحرقش لينا، نديروا داك اللحم مع ديك البصله والعطريه اللي خلطناهم مع بعضياتهم، وكنضيفوا نص كاس صغير ديال الزيت البلديه، ونضيفوا ديك 50 غرام ديال الزبده، ونضيفوا دوك 3 الكيسان ديال الماء، وكنخليو هادشي كله كيطيب في الطنجره على عافيه مهيله. كنخليوها كطيب على عافيه مهيله حتى كيبدا يطيب لينا داك اللحم. الا احتاجينا الماء راه حنا كنضيفوه، وفي الغالب ما غاديش نحتاجو الا كنا ناقصين العافيه ومشينا في الطريقه كيف ما هي، غادي نخليوه حتى كيطيب اللحم بالمهل يعني على عافيه مهيله. كناخذوا داك الزبيب، ناخذوا الزبيب البلدي وكنغسلوه مزيان وكنحيدوا ليه ديك النباتات ديالو، نحيدوا نغسلوه المره الاولى عادي من التراب، ومن بعد كنرقدوه في الماء باش كيتنفخ لينا، وكنصفيو من هذاك الماء. ملي كنشوفوا انه بدا كيطيب لينا داك اللحم يعني طاب، وكنشوفوا انه ديك المريقه يعني بدات كتتشرب، وديك الساعه فاحنا كنضيفوا في اخر مرحله كنضيفوا العسل والزبيب. ودائما ملي كنرميو يعني كنديروا نحاولوا اننا مثلا داك الزبيب كنديروه يعني في فوق اللحم، كنحطوا يعني ملي كان في الطنجره ملي كنشوفوا اللحم طاب وكنبغيو نضيفوا الزبيب والعسل دائما نضيفوا الزبيب فوق اللحم فوق طريفات ديال اللحم، وهذاك العسل حتى هو نضيفوه فوق الزبيب اللي كاين فوق اللحم. يعني ما نضيفوش داك العسل في ديك المريقه في الجناب، دائما نضيفوه فوق داك الطريفات ديال اللحم باش هو كيلون لينا داك كيذهب لينا داك اللحم، وفي نفس الوقت كيعسل داك المذاق ديال اللحم، ماشي المرقه اللي كتبقى حلوه بزاف وانما داك اللحم اللي كيجي فيه داك المذاق. فقلنا نرميو داك الزبيب فوق اللحم، ومن بعد نضيفوا العسل على حسب اللي بغيتو عينكم ميزانكم في الحلاوه، وصافي كنخليو ديك الطنجره على عافيه مهيله دائما حتى كيتعسل لينا داك اللحم وكنشوفوا اللون ديالو يعني ولا ذهبي، وديك المريقه يعني نشفات مزيان يعني تغمرات ووقفات مزيان. وعاد ديك الساعه في طبق التقديم دائما طبيصلات بلديين ديالنا كيجيو ممتازين هكا في ديك الحطه هكا في هاد الشيوات، وكنحطوا ديك الطريفات ديال اللحم وكنهزوا دائما ديك المريقه فوق اللحم باش كتنزل لينا في داك التبصيل، وكناخذوا داك التزيين بقى لينا غير الزنجلان وبقى لينا داك اللوز. الزنجلان كيكون محمر من قبل تقريبا غير 1-2 معلقات محمر الزنجلان، واللوز داك الرومي كنسلقوه ونديروه في الماء سخون، نحيدوا ليه القشره ديالو نشفوه مزيان، كنقليوه في زيت بارده، وديك الساعه كنزينوه. ودائما الطريقه ديال التزيين كنرشوا اما حبات ديال اللوز من الفوق. داكشي علاش قلنا مثلا التبصيل البلدي ديالنا ملي غادي نحطوا داك التبصيل هو خاوي نهزوا دوك الطريفات ديال العنكره ديال المروزيه كنستفوهم وحده وباش كيجينا واحد الفراغ في الوسط ولكن مجموع، يعني الطريفات ديال اللحم هكا واحد حدا واحد متكين على بعضياتهم وغاديين مجموعين كتبقى بحال واحد الحفيره في الوسط. وديك داك العسل
كيكون حمر لينا دوك الطريفات ديال اللحم، وهذاك الزبيب كنشوفوا انه فوق اللحم، وكيبقى لينا ديك المريقه كنبداو نهزوا شويه منها فوق اللحم، وعاد كنديروا في الجناب هكا باش كيجي حتى داك اللحم مشرب وكيجي ديك المريقه هكا في الجناب. وكناخذوا اللوز حبات منه، اما كنديروه كله في الوسط وديك الساعه الواحد له الاختيار كيبقى يهز هكا حبات وهو كياكل ديك الطريفات، اولا كنرشوا فوق داك اللحم بطريقه عشوائيه ولكن بطريقه كتجي راقيه. وانا كنرشوا داك اللوز لوز اللي قلينا داك الرومي كنديروا هكا حبات من الفوق، وشويه ديال الزنجلان محمر كنرشوه هكا في الجناب باش كيجي داك اللحم مرشوش بداك الزنجلان، وهذاك يعني داك اللوز كيكون في الوسط فكيجي ممتاز. وتقريبا نفس العطريه راه ممكن انكم ديروها بنفس الطريقه بنفس العطريه، غير هو الطريفات ديال الملج، ولا حتى الطريقه مثلا عطات ملكه بنفس الطريقه طيبوا اللحم يعني ملي جات من غير العنقره، وديك الساعه كتزينوهم بالبرقوق معسل يعني بالمشماش حتى هو معسل يعني بالطريقه العاديه، باللوز كذلك، ولا بيض السمان اولا داك البيض بلدي كيكون صغير كنزينو به، يعني كيجيو ممتازين. كل واحد كيختار على حسب، يعني نفس العطريه كنديروا بها المروزيه وكنعسلوا بها اللحم حتى هو كيجي مزيان. بالنسبه كذلك حتى الاضافه ديال الكيوي في الغالب، يعني دابا الكيوي ملي كناخذوه من غير هذاك يعني اليابس، الا خدينا الكيوي طري وناخذوا الكيوي هو بعد نوبات كنلقاو الكيوي اللي تيكون هو اللي كيكون مزيان لينا هو داك الكيوي اللي تيكون غادي الحموضه يعني محمض، يعني بحال التفاح داك الخضر ماشي اللي كيكون طري، يعني كنقيسوا داك الكيويه وكنحسوا بها قاصحه، راه هذيك ممكن انكم تخضروا بها وكيجي بنين بزاف. هاد يعني كيجي بنين بزاف هاد الكيوي بهاد الطريقه، يعني بنفس كيف كنعسلوا يعني كيف كنعسلوا المشماش، كيف كنعسلوا البرقوق، ممكن انكم تاخذوا حبات ديال الكيوي، غير هو ما يكونش داك الكيوي اللي غير غنقيسو، حيت بعد ما مثلا خدينا الكيوي كفاكهه وخدينا الحبات ولقينا مثلا 4 اللي هما قاصحين بحال السفرجل بحال التفاح الخضر، هادوك نخليوهم ونخضروا بهم يعني نزينوا بهم الطبق ديالنا، ولا لقينا دوك طريين ناكلوهم عادي. علاش هادوك الكيوي؟ لانه كيبقى الحبه ديالو صينه كيكون محمض، وبالتالي ملي كنعسلوه شويه كيجي بنين. وغادي ناخذوه بنفس الطريقه نقشروه، نحيدوا لي ديك القشره ديالو اللي كتكون فيها يعني بحال يعني نحيدوا لي القشره ديالو وكنقطعوه على شكل دوائر، ولكن نقطعوا دوائر يكونوا شويه غلاظ. وبنفس الطريقه يعني كناخذوا شويه ديال الماء مع شويه ديال السنيده، ممكن نديروا داك الفاني العادي او قطرات من الزهر او داك الفاني اللي فيه يعني ساشي ديال الفاني ديال الزهر، وديك الساعه كنديروا دوك الدوائر ديال الكيوي اللي قطعناهم غلاظ، حيدنا ليه القشره اللي كيكونوا محمضين كيكونوا قاصحين، وكنخليهم واحد شويه فوق العافيه حتى كيشربوا شويه داك التعسيله اللي درنا، وفي نفس الوقت كنحسوا بهم انهم نزلوا ولكن ماشي هراو، يعني ماشي نازلين بزاف، باقيين محافظين على الشكل ديالهم ولكن معسلين. وممكن ناخذوا كوردون ونبداو نتقبوا شويه هذوك الحبات ديال الكيوي كنتقبوهم باش كيدخل لهم ديك الطيبه ديال ديك التعسيله. ممكن انكم ديروا لانه المشماش عندك داك المشماش يابس، وبحال دابا الكيوي ممكن ديروا الليمون، عصير ديال الليمون، يعني ديروا كاس مثلا ديال عصير الليمون وتضيفوا الحلاوه على حسب الذوق، وتضيفوا ليه الفاني او لا الزهر لانه الزهر كيمشي مع الليمون، وكترقدوا فيه هذاك المشماش يابس، لانه المشماش سبحان الله المشماش ملي كيترقد بالتعسيله ديال الليمون كيجي مذاق مختلف، حتى انه ملي كتكونوا كتاكلوا مثلا البرقوق والمشماش يعني في هذه الاطباق اولا في هاد الشيوات كتحسوا على انهم ما معسليش بنفس الطريقه. كتاكلوا مثلا داك البرقوق اللي معسل بالقرفه يعني والسكر، وكتذوقوا هذاك المشماش يابس اللي فيه طيبه ديال الليمون، فكيكون يعني مذاقات مختلفين في طبق واحد، يعني ماشي كتحسوا انه نفس التعسيله عسلنا بها البرقوق وعسلنا بها حتى المشماش. فحاولوا انكم تغيروا شويه. البرقوق التعسيله ديالو العاديه ما بين السكر والقرفه كيعطي واحد المذاق، والقرفه كتمشي مع البرقوق، والمشماش يابس والكيوي عسلوهم في الليمون، يعني كميه من الليمون ضيفوا ليها شويه ديال الزهر لانه الليمون كيمشي مع الزهر وكيمشي مع الكيوي ومع المشماش يابس، وديك الساعه الحلاوه على حسب الذوق، وخليو هذاك الليمون كيعسل لينا هذاك الكيوي. وديك الساعه لكم اختيار، اما
كتفتحوا حتى هو حبات منه، راه كيبقى اللون ديالو خضر. داكشي علاش قلنا خذوا حبات ديال الكيوي كيكونوا قاصحين شويه باش يلا كيتعسل، كيبدا ينزل واحد شويه، ولكن كيبقى محافظ على الشكل ديالو وهو معسل. وقلنا نتكوه شويه بالكوردون باش كيشرب ديك التعسيله، وكنزينوا به. يعني كيكون داك اللوز مثلا في الوسط، وكنزينوا بالدوائر ديال الكيوي مع البرقوق ومع المشماش، اولا ممكن نديروا مثلا الكيوي مع المشماش وحبات ديال البرقوق في الوسط مع داك اللوز. يعني كتفنوا في هذاك الطبق. وحتى انكم الا درتوا مثلا الا درتوا مشماشه فوق منها كيويه، قطعتوها طريف صغيره، دائره صغيره، كتجي وحده فوق وحده، وكديروا قرقاعه حتى هي معسله في ديك التعسيله، راه كيجي ممتاز. يعني لكم الاختيار. وحتى يعني في المطاعم الراقيه اللي كيقدموا هاد الاطباق البلديه المغربيه يعني عالميا، راه كيخضروا بالكيوي وكيجي مذاق مختلف. يعني حنا تبارك الله كنخضروا بالبرقوق، المشماش، السفرجل، التفاح يعني داك الصغير، بالبعويد. فحتى كيوي الا خدينا حبات اللي هما قاصحين محمضين، راه حتى هما كيجيو بنان اللي تيبغيو هاد الطيبات ديال الحلاوه والحموضه. ناخذوا معنا مكالمه. معنا فاطمه من الرباط. الو، صباح النور. صباح الخير. الله يبارك فيك. لاباس عليك؟ نحيلي رانا هاد التعير خدت اتصالات وعيط لكم انا من اورانج. مرحبا لا فاطمه، مرحبا بالاتصال ديالك. عليك ثاني مرة كنشارك. الحمد لله، ومازال إن شاء الله الأيام المقبلة ومشاركات كثيرة معك إن شاء الله وأنت وكل المستمعات. أنا كنشكركم ومبروك عيدكم. الله يبارك فيك. خلينا دائما فرحانين يا ربي آمين. وبغيت نعطيك بزاف لي غوسيت. مرحبا. يعني بلدية وشوية رومية. أيه تبارك الله مزيان. واخا واحد ديسير. أيه إن شاء الله. ألور غادي نبدا من الخليق باش نعلموا البنات الصغار. أيه. كناخذ مثلا كاينين بعض العائلات عندهم السكر كيذبحوا الحولي وكيذبحوا العجيني. اييه. الوغ غادي ناخذوا مثلا ديال 10 كيلو. كنقددوها شرائط وكنحطوها في بانيو ماشي حديد ديال بلاستيك كبير. بالليل في العشيه كنديروا كاس كبير ديال الخل او صغير. القزبور مطحون مزيان او فرفش يابس. زويته بلديه كاس. الثومه بقشورها في المهراز والمليحه فقط ومعلقه الكرويه الا بغينا. الوغ كنشرملو كنخليو داك الليل كامل كيشرب. في الصباح كناخذوا الشريط ماشي هذاك السلك بالحديد، لا شريط كنمسحوه بالميدل، كنشرو داك القديد اللي طويل كيبس 7 ايام 8 ايام حتى يبس. اللي كنبغيو نطيبوه كنشلوه مزيان بالماء بارد. وكنقطعوه بحال دابا كل شريط خلفه، مثلا خلفه كبيره هكا كبيره حدو سخون كنديروه في الخويبيات. واللي غادي ناكلو كنديروه في القريحات او طويفات ولا كريس بوحدو. هذاك اللي في الخويبيات باش يصبر بزاف كنحطو طبسيل بيض قديد ديال المعدن. كنشدو القبس مع الماء او الطحين مع الماء وكنشدو عليه. كنقفلو عليه. كنقفلو عليه باش ما يدخلوش الهواء وداكشي. وهذاك اللي عندنا في الثلاجه واللي كنستعملو. الور الاقتراح الثاني الدياله اللي بغينا نوجدوها العاشوره. بحال القديد. هذيك الدياله ديال الكبش هكاك صحيحه. بحال اللي كنخرجوا بحال كنقولوا كنصنعوا منها واحد اليد كبير ماشي مفرقين لاصقه في هذيك الدياله بحال الصبيعات بحال الصباع ديال كنشربلوها ونحطوها في الشمس حتى كتيبس مزيان باش غير مليحه ولا خل ولا قزبور اللي فايده شويه الزعفران يديروا. هذه كنديروها العاشوره حنا في العاده ديالنا من زمان والوالده الله يرحمها. الله يرحمها. ايوا غادي نعطيك الكتف رومي في الفران. كناخذوا الكتف بالدليعه ديالو كيكون ناشف كنتسكو فيه داك ازير ياسير فعلا. ايوا خضر او يابس بحال وريضات. ديك الرئيسه ديال الازير بحال كنتسكوه كامل بحال اللي كيجي مزوق كامل من الفوق يمشيو بحدا. كنكونوا داهنينو بعدا قبل بزبيده ومليحه وليد الزهر صافي. الو ملي كنتسكو كنديروا له البابي مذوب الالومنيوم كندخلوه للفران. كنعريو عليه كنلقاوه طاب كنخليوه يتحمر. هذاك ليدام ديالو
ملي كنحطوها في الفران كنكونوا دايرين الثومه بقشورها، يا 12 يا 14 يا الوغ. ملي كيطيب هذا الشيء كنرميو نص صاد مرطيشه بقشورها، كل مرطيشه كتقسم غير على 4 بزريعتها، تزيد تحمر في هذاك الليدام. كنقدموها هكا وكنديروا رويزات ولا بطاطا سوطي. طريقه البطاطا سوطي الكوكوط ناشفه تماما والبطاطا مقطعه على 4 وعاود على 8 تكون غليظه، عاود ناشفه من الماء. كنديروها مزيان، كنديروا الكوكوط، كنديروا ديك البطاطا معلقه ولا جوج زيت بلديه، شويه السودانيه اللي كيبغي السودانيه انا كنبغيها، وعفينه المعدلوس غير الوريقات ديالو رقيقه، والثومه غبره ولا الثومه العاديه يعني عاديه، وكنبقاو نقلبوها بحال الذره بالصفاره ديك الكوكوط. الوغ كنحلوا عليها كنلقاو تحمرات وجات ثروت بلا زيت بلا زبده، غير ديك جوج معالق كنحطوها حدا الجيبو ولا القطبان. يعني كطيب غير بهذه الطريقه ديك البطاطا؟ الطريقه اللي زرتها بوحدي هذه 10 سنين. تبارك الله. يعني وكطيب البطاطا يعني بسهوله؟ كتحمر وكطيب غير تكون ناشفه، راه الا قاسها الماء او الكوكوط فيها الماء كتعجن. هكذاك. وتهزي ديك الطاوه كتحيديها بحال كتقلبي الذره مايله ديك اللي كنعملوها صافي. غادي نعطيك واحد الاقتراح اخر ديال الكتف بالبصيلات، معمرين البصيلات بالعقده. كناخذوا الكتف كندهنوه بالزعفران شعره وزبيده ومليحه وشويه سكينجبير فقط وطريقه هاد الابزار. الوغ غير كيطيب كنكون عندنا البصيلات صغيورين باش كنخضروا خاويينهم من الداخل، وهذاك اللي الداخل هو اللي حطينا منه واحد شويه في الكتف قبل الطنجره ما نضيعوش. هذوك البصيلات اللي خاويين كيكون عندنا اللوز مفرك من القشره ديالو ومطحون غير بالمسكه، لا قرفه لا سكر لا هيل لا والو. كنصن ديك العقده كنصنعوا منها حرابي اللي تدخل لينا في ديك التقيبه ديال البصله. كنرميو ديك البصله في داك الويدان كتكمل مع الكتف فقط بلا ما يتحمر. هذا الكتف يتقلى غير في الطنجره ديالو صافي. غادي نعطيك جيكو بالترفاس. الوغ الترفاس كنشريه في كندا معلب، كان كيجي من المغرب كانه مكتوب على العلبه، ما نقدرش نقولها ستان سكري. الوغ كناخذوا الناس راه كيعرفوا الترفاس وخاصه في مناطق كثيره في المغرب يعني كيطيبوا به وكيستعملوا. ما قشرته لا لقيته مقشر. الوغ ناخذوا الجيبو ما نتكو فيه لا ثومه لا والو، غير ندهنوه بالزبيده او زبيته روميه ومليحه والابزار وندخلوه للفران يطيب. غير يطيب كنرميو داك الترفاس. الوغ اللي ما عندوش الترفاس يبقى صحيح داك الترفاس لانه بحال البطيطه كيبقى صاين كيكمل كيجي غزال. او نديرو لي شامبينيون لانه هو مذاقات قراب لبعضياتهم. غادي ناخذو واحد الكفته اللي تسللنا الفخر في الدار كتكون شويه بلا فخر. كناخذوا الكفته كنديروا لها لقمه مزيان. شنو هاد اللقمه؟ شويه السودانيه، شويه القزبوريه صغير قليل، شويه المعدلوس، شويه القرفه، شويه البسيبيسه، شويه الكمون، لا تحميره لا والو لا بصله لا والو. كنديروها حرابي بحال اللي كنشويوها غليظه شويه. كنجيبوا الطاجين بالفخار كنديروا فيه معلقه واحده ديال الماء فقط وطرف الزبده اللي يكفي داك كيلو الكفته ولا كيلو الا ربع حسب. كنغطيوه هي كطيب وهي كتطلق الماء لان اللحم كيطلق الماء فعلا. كنرميو واحد العريش ديال ولا جوج د النعناع عرش بلا ما نقطعوه كيعطي المذاق للكفته ديك السيته فاسيه. الا ما بغيناش نحيدوها كتبقى طيب حتى كتشحر كتبقى غير في داك الليدام ديالها وكتجي بحايله مشويه. ما يخافوش العيالات من داك الماء لان اللحم كيطلق الماء وفي نفس الوقت راه مغطي الطاجين ضروري يعرق. غادي نعطيك تقليه مخزانيه. ناخذوا الجبنه، قرجوطه، طريف من القلب، طريف من الكبده، مفرنات مغسولين ومطفورين. مغسول هادشي مزيان ناشف كنحطوه في الكوكوط كنسلقوه واحد نص سلقه وكنصفيه وكنشلوه بالماء بارد عاود نردوه للكوكوط. دقه القزبور خضر وشويه القزبور يابس معلقه والثومه ومليحه
السودانيه وشويه د الكمون في الاول، لان غادي نزيدو في الاخر، وطيب حتى الطيب. من بعد نزيدو لها شويه د الكمون معلقه د الخل ونخليوها ميجوتي سافو فوق الفخر كتترغى يعني حتى هذه مخزنيه. كاينه طريقه اخرى صفراويه لان الوالده مصفره تبارك الله، كدير شويه فيه اللفك المحفور هذا اطار. ولكن ولا تعجبني لان اللفك المحفور اصابع او دويورات كدير غزاله. غادي نعطيك القطبان بزعفران الشعره، غير الابزار وشويه ديال المليحه والزعفران الشعره بلا ما تدقيه وبلا بصله بالمعدلوش شويه وكتشويه. يعني غير الابزار والملحه وشويه ديال الزعفران الشعره والمعدنوس. وتشويهم قطبان. غادي نعطيك القطبان في الفران روميه. القطبان تماما بصيله مشلطه، الوراق المعدلوس ما نديروش لا تيج، المليحه الابزار لا كمون لا والو. هذه كنديروها في الفران بالزبد. ملي كيطيب نهائيا كنلوحو عليها شويه ديال الحامض معصر، كيشرب ما بين الزبده والحامض، كيكون واحد المذاق زوين، كترافق الروز بيض كيطيب بوحدو. هاد القطبان ديال الفران قلتي لنا فيهم بصله مشلضه وشويه د المعدنوس، غير الوريقات والملح والابزار ياك؟ فقط. وملي كيقربوا يطيبوا كنعصروا عليهم شويه د الحامض. كيكون عندنا معصر باش كيتخلط مع الزبده وكيعطي مذاق. هذه روميه. لا شنو الزبده فينا نديروها؟ مع الحامض؟ مع اللحم في الاول. مع حيت ما كتبناهاش واخ، يعني الزبده مع البصله والمعدنوس والملح والابزار. ما نكثرش المعدلوسه. غير وريقات شويه منه. واخ صافي كنقطموها مع الروز بيض، لان ديك المريقه فعلا الروز تمشي مع الروز. نعطيك الكبده الروميه دابا العام الجاي ولا ياكلوها. الو الكبده تقشر من القشره ديالها نهائيا تقطر. نديروها في الفران مع المعدلوس والثومه، لا او في المقله مع المعدلوس والمليحه وطريقه الابزار. ملي كتقدر الناس كياكلوا لي صالاد كنقطروا عليها الخل وبصراحه كنقدموها باش ما تقطعش. هذه روميه شرائح كوم لي ستيك. غادي نعطيك الكبش كيفاش الا ما بغيناهش يقدر ولكن نديرو في الثلاجه، نحيدو البوطاجيات ديالهم ونديروه واقف كينشف 12 ساعه او 24. اللي عنده جوج ثلاجات في الدار هذه نصائح. غادي نعطيك المروزيه ديالي انا قديمه. غادي تسمحي لي لا فاطمه، المروزيه ما غيكفاناش الوقت فيها. لا فاطمه الله يعطيك الصحه بعدا على المشاركه ديالك وتبارك الله عليك، لانه نوعتي لنا في الاطباق. واكيد انا سجلت رقم الهاتف ديالك ان شاء الله ونسق معك، وديك الساعه ناخذوا المروزيه وناخذوا اقتراحات جداد من عندك. تبارك الله عليك لا فاطمه. وكيف ما قلت للمستمعات على انه واخا يعني العطله الصيفيه جات مع الوقيته ديال عيد الاضحى، وبالتالي من خلال البرنامج ما كانوش وصفات خاصين بعيد الاضحى، ولكن هذا ما كيمنعش على انه باقي يعني الكميه ديال اللحم ممكن انكم ديروا بها مثلا هاد الاقتراحات اللي عطينا اليوم او لا غدا ان شاء الله. وفي نفس الوقت حاولوا انكم تخليهم مسجلين عندكم، اما اوديو اما مكتوبين. والحمد لله يعني دائما كيكونوا مناسبات كنتشهاو هكا شي شيوات كيجيو عندنا العائله كيجيو عندنا الضياف، راه ممكن نديروا هاد الاقتراحات البلديين، لا سواء المروزيه يعني من غير الوقيته ديال العيد راه ممكن نديروها بنفس العطريه، ممكن نديروها يعني في اللحم ملي جات جيجو او لا غيره مثلا اللي عطينا سواء اليوم او لا ان شاء الله في هذه الحلقات اللي جايين، راه سجلوهم عندكم فوق ما تكون شي مناسبه كتبقى غير اضافات ديال الخضره هكا مشكله او لا شي حاجه ديال الضيافه، يعني حتى حاجه واخا فات الوقت ديال العيد الاضحى، ولكن راه الامور ما كتوقفش يعني غير في عيد الاضحى، لانه مازال الاقتراحات اللي كتكون خاصه بالضيافه كنعرفوا كنحيروا كنبغيو دائما نوعوا شنو ممكن نديروا، فهادو خليهم مسجلين عندكم يعني طبقوهم ان شاء الله. كنشكر كل المستمعات على تواصلكم الدائم من خلال البرنامج لا مولاتي، وشكرا لكل المستمعات اللي كيسولوا فينا دائما يعني من نهار اللي خرجنا العطله الصيفيه ودائما يعني في تواصل، لا سواء في الواتساب او لا يعني من خلال ستوندار ديال الراديو فوقاش غادي ترجعوا. توحشناكم فصراحه حنا توحشناكم بزاف. حنا بغينا غير يعني نرتاحوا شويه
وحتى نتوما ترتاحوا شويه، وكتكون في هذه الاوقات كتكون يعني هكا في الاجواء ديال البحر ولا اجواء ديال العطله، كلشي كيكون مسافر، باش نرجعوا لا حنا ولا نتوما بواحد الطاقه بواحد نفس جديد، باش نتوما تكونوا مع وليداتكم هكا في المدرسه. وكنعرفوا انهم كديروا مجهود كبير الوالدين، الله يسمحنا من الحق ديالهم، وانهم كيكونوا يعني مع وليداتهم، فكتكون نرجعوا لذاك النظام العادي، يعني الفطور في وقته، الغداء في وقته، الحفاظه مع الوليدات، يعني شنو خصنا نوجدوا، بزاف ديال الامور. وفي نفس الوقت نتوما كتكونوا ارتحيتوا حتى حنا ارتحينا ودخلنا الحمد لله اليوم في هذه الحلقه الجديده يعني، وحتى البث يعني من جديد لجميع برامجنا مباشره. فنتمنى اننا يكون موسم ان شاء الله حافل يعني بالمسرات وبالافراح، وحافل الحمد لله بكل ما هو يعني زوين لينا وليكم ان شاء الله، وتكونوا دائما راضيين على المضمون اللي كنقدموا لكم من خلال برامجنا على ميد راديو الاذاعه القريبه منكم. شكرا لكم مستمعينا، ولكم تحيه وفاء فائز رفقتنا اليوم في الاخراج والبرمجه الموسيقيه، وسميحه الشوبي مشكوره جدا في استقبال مكالماتكم الهاتفيه. نلتقي غدا ان شاء الله في نفس التوقيت الصباحي من 10 ل 12، ودائما من خلال برنامج اللامولتي، برنامج المراه بامتياز، وعلى ميد راديو الاذاعه القريبه منكم.